بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نعم، فنسأل الله جل وعلا أن يلهمنا رشدنا، نسأل الله جل وعلا أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا، ونسأله جل وعلا أن يعلمنا كما علم آدم، وأن يفهمنا كما فهم سليمان، وأن يفتح علينا في العلم، وأن يعيننا على العمل به. هذا المجلس للتعليق على الوصية الصغرى لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، وإنما سميت صغرى الحقيقة ليس هو الذي سماها الشيخ، إنما سماها من بعده من طلبة العلم والنساخ، وأرادوا أن يميزوها عن الوصية الكبرى، فإنه قد كتب وصية كبرى لأتباع عدي ابن سافر، وهي وصية أخرى وهي نافعة عظيمة النفع، ولكن هذه وصية صغرى، فإنما سميت صغرى تمييزا لها عن تلك التي هي أكبر منها لا لشيء آخر. نعم، فنبدأ مستعينين بالله جل وعلا، وهي عبارة عن جواب عن سؤال كان قد سأله أبو القاسم المغربي رحمه الله. سأل الشيخ سؤالا فأجاب الشيخ بهذا الجواب النافع العظيم الذي لا نزال يعني نتدارسه ونتفهمه ونستفيد منه إلى هذا اليوم، فجزا الله شيخ الإسلام خير الجزاء، وجزا الله أبا القاسم المغربي كذلك خير الجزاء. نعم، تفضل الشيخ، الله يرضى عنك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا ولمشايخه ولوالديه، واغفر لنا ولمشايخنا ولوالدينا، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على كل حال. قال رحمه الله: هذا سؤال أبي القاسم بن يوسف بن محمد بن علي التجبي السبتي عفى الله عنه. قال رحمه الله: يتفضل سيدنا الشيخ الفقيه الهمام الإمام الفاضل العالم بقية السلف وقدوة الخلف، المبدع المغرب المعرب المفصح، أعلم من لقيت ببلاد الشام والمغرب، تقي الدين أبو العباس أحمد بن تيمية أبقى الله علينا بركته، بأن يوصيني بما يكون فيه صلاح ديني ودنياي، ويرشدني إلى كتاب يكون عليه اعتمادي في علم الحديث وكذلك في غيره من العلوم الشرعية، وينبهني إلى أفضل الأعمال الصالحة بعد الواجبات، ويبين لي أرجح المكاسب، كل ذلك على قصد الإيماء والاختصار، والله تعالى يحفظه، والسلام الكريم عليه ورحمة الله وبركاته. نعم، هذا سؤال موفق، ولذا كان الجواب موفقا، فهو سؤال مفصل أراد من الشيخ أن يبين له ما يصلحه في أمر دينه ودنياه. واحد، وأن يدله على أفضل الأعمال والعبادات، وأن يدله على أفضل المكاسب في أمور الدنيا والمعاش، وأن يدله كذلك على أفضل الكتب في علم الحديث خاصة وفي بقية العلوم الشرعية عامة، وبين منهج الجواب أيضا، قال على سبيل الإيماء والاختصار. نعم، فأجاب الشيخ رضي الله عنه. نعم. قال شيخ الإسلام رحمه الله: قال الشيخ الإمام العلم العلامة بحر العلوم تقي الدين ابن تيمية رحمه الله ورضي عنه: أما الوصية فما أعلم وصية أنفع من وصية الله ورسوله لمن عقلها واتبعها. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ووصى النبي صلى الله عليه وسلم معاذا لما بعثه إلى اليمن فقال: يا معاذ اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. نعم، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. نعم، أكمل يا شيخ. نحن سنأخذها مقاطع، سنأخذ كل مقصد، لأنه طلب 4 مقاصد، فسنأخذ كل مقصد بمفرده ثم نحلله. نعم. وكان معاذ رضي الله عنه مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنزلة علية، فإنه قال له: يا معاذ والله إني لأحبك. وكان يردفه وراءه، وروي فيه أنه أعلم الأمة بالحلال والحرام، وأنه يحشر أمام العلماء برتوة أي بخطوة. ومن فضله أنه بعثه النبي صلى الله عليه وسلم مبلغا عنه داعيا ومفقها ومفتيا وحكما إلى أهل اليمن، وكانوا يشبهونه بإبراهيم الخليل عليه السلام، وإبراهيم إمام الناس،
وكان ابن مسعود رضي الله عنه يقول: إن معاذا كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين، تشبيها له بإبراهيم. ثم إنه صلى الله عليه وسلم وصاه هذه الوصية، فعلم أنها جامعة، وهي كذلك لمن عقلها، مع أنها تفسر الوصية القرآنية. نعم، جزاك الله خيرا. إذن الشيخ يعني أوصاه بالكتاب والسنة، وهو أعظم ما يوصى به، فمن كان موصيا فليوصي بالكتاب والسنة، ففيهما والله غنية من الآيات والذكر الحكيم والسنة النبوية، ثم يأتي بعد ذلك آثار خير من فهم الكتاب والسنة من الصحابة والتابعين وأتباع التابعين إلى غير ذلك. وهذا هو منهج أهل السنة، أنهم إذا أوصوا فإنما يعلقون الإنسان بالنص بالوحي، ويبتعدون غاية الإمكان عن الكلام الإنشائي، لأن قيمته من قيمة المتحدث. أما إذا وعظ بالكتاب والسنة فإن قيمتها من قيمة من تكلم بها، الله جل وعلا ورسوله عليه الصلاة والسلام. فهذا هو منهج أهل السنة والجماعة. ولذلك يؤكد الشيخ أن الوصايا من الكتاب والسنة نافعة، لكنه قال لمن عقلها وتفهمها. هذا هو الإشكال. لذلك نجد أن كثيرا من طلبة العلم يحب أن يقرأ من كتب المعاصرين المتأخرين التي كتبت بلغة سهلة بعبارة مشرقة واضحة، فيجد فيها من الأنس والانتفاع والهداية أكثر مما لو تدبر سورة أو تأمل كتابا من كتب السلف المتقدمة في الآداب والوعظ والزهد إلى غير ذلك. ويقول: أنا أنتفع بكتب المعاصرين أكثر من انتفاع من كتب المتقدمين. نقول: لأنك ما بذلت الجهد في تفهم نصوص الكتاب والسنة، ولو بذل الجهد لتفهمها ولا أنس بها، ولربما لم يملأ عينه كتاب من كتب المعاصرين ومن كتب المتأخرين، لأنه يكتفي، يجد غنية، لن يجد إضافة، لن يجد أمرا يعني ذكره متأخر لم يذكره الله جل وعلا، أو لم يذكره نبيه عليه الصلاة والسلام، حاشا لله، أو لم يذكره الصحابة والتابعون وأتباع التابعين إلى غير ذلك. فهي أزمة تفهم وتعقل. ولذا من الناس يختم ختمة لكتاب الله يستنبط منها مثلا طرق التوقي المعاصي، هي تحتاج إلى جهد، بخلاف ما لو قرأ كتابا كيف تترك المعصية لمعاصر قد جمع لك ما تفرق. فهذا الإنسان سيأنس بكتاب المعاصر أكثر من أنسه من أن يفتح هو كتاب الله جل وعلا ويتدبره. لماذا؟ لأن هذه تحتاج إلى جهد وتحتاج إلى معالجة. فهذا السر في أن الناس يحبون كتب من تأخر على من تقدم، لأن من تقدم لهم طريقة في التصنيف، حتى السلف إذا كتبوا في الزهد لهم طريقة في التصنيف تخفى عن كثير من المتأخرين، وفيها إلغاز أحيانا وفيها غموض أحيانا، فلأنه لا يريد أن يتعب في ذلك يجتهد في القراءة للمتأخرين. لا بد لطالب العلم من أن يكون كما قال الإمام مالك: حقا على طالب العلم أن يكون له سكينة ووقار وخشية، وأن يكون في ذلك متبع لأثر من مضى. هذه مسألة مهمة جدا على طالب العلم، الإنسان عموما وطلبة العلم خصوصا، لأنهم هم من قيمت عليهم الحجة أن يكون لهم سكينة ووقار وخشية. من أين يأخذون هذه السكينة والوقار والخشية؟ كما قال مالك: وأن يكون في ذلك متبع لأثر من مضى، فيقتدي بمن مضى، ينظر في سير الأنبياء عموما وينظر في سيرة نبينا صلى الله عليه وسلم خصوصا، ينظر في سير الصحابة، في سير التابعين، في أتباعهم، في الصالحين ممن أجمعت الأمة على صلاحهم، فيكون متبعا حتى في القدوة، حتى في الوقار، حتى في الأدب، حتى في الخشية، حتى في التوكل. لذلك يكون الإنسان متبع. فيقول أبو سليمان الدراني في هذا المعنى معنى عظيم جدا، يقول: لا ينبغي لمن ألهم شيئا من الخير أن يعمل به حتى يسمعه في الأثر، فإذا سمعه في الأثر حمد الله جل وعلا وعمل به. انظر، تسمع خيرا في مسألة تتعلق بعبادة ما أو باتقاء معصية ما أو في أدب ما، يقول لا يعمل به وهو خير حتى يسمعه في الأثر. انظر إلى تشديد السلف، ثم انظر إلى تسهيل ما جاء بعد ذلك من الخلف حتى في أمور الخير. ثم هو يحكي عن نفسه أبو سليمان الدراني يقول: وربما وقع في قلبي نكتة مما يقوله القوم تبقى أياما لا أعمل بها إلا بشاهدين عدلين، الكتاب والسنة. يسمع فائدة تتعلق بالعبادة، بصلاة، بصيام، بنفقة، أو بأمور من أمور أعمال القلوب، لا يعمل بها، يمكث أياما لا يعمل بها حتى يجد أنها موافقة للكتاب والسنة. المراد أن السلف في الزهد، في السلوك، في التعبد،
في علاقة الإنسان بربه قد كتبوا في ذلك علما غفيرا، وآثارهم مبثوثة، وفيها قواعد وضوابط وأصول وتفريعات واستثناءات، ولله الحمد. فمن أراد أن يصلح عبادته وأن يصلح علاقته مع الله جل وعلا وأن يصلح حتى طريقته في طلب العلم فعليه بكتب القوم، هم أفهم الناس لمراد الله ولمراد رسوله عليه الصلاة والسلام. فتأمل في مثل هذا. هذه من المفارقات، نجد أن من المفارقات أن السلف يشددون في مسألة أن الإنسان يعمل بشيء من الخير سمعه فائدة أو نكتة في مجلس، أو سمعها رآها في إحدى حالات الواتساب، أو قرأها في إحدى تطبيقات وسائل التواصل. لا، السلف يتشددون، لا يعمل بها ولا يترجمها واقعا إلا بعد أن يتأكد من أنها فعلا موافقة لكلام الله جل وعلا ولكلام رسوله. كذلك من المفارقات الموجودة عندهم أنهم لا يغترون بما ظهر من صلاح الإنسان إلا إذا رأوا كيف هو في السنة. يقول أبو يزيد البسطامي: لله خلق كثير يمشون على الماء لا قيمة لهم عند الله. يمشون على الماء، لو رأى إنسان لقال هذه كرامة يمشي على الماء. قال: ولو رأيتم إلى الرجل يطير في الهواء فلا تغتروا به حتى تنظروا كيف هو في الأمر والنهي وكيف هو في الحدود والاتباع. هذه مفارقة. انظر إلى من عندهم انحراف في التصوف وفي السلوك، إذا أرادوا أن يعرفوا بصلاح فلان قالوا فلان من كراماته كيت وكيت وكيت وكيت. صاروا يبدأون بالكرامات، والسلف يقولون أبدا لا يغرك ذلك، ليس لأنهم ينكرون الكرامات، نحن نؤمن بالكرامات، ولكن لا نغتر بما ظهر من الناس حتى نتأكد فإن كان عمله موافق للسنة فهو أهل للكرامة، وإن كان عمله مخالف للسنة فليس أهلا للكرامة. طيب ما حصل؟ كيف نترجمه؟ الرجل يطير في الهواء، الرجل يمشي في الماء، يأكل النار، إلى غير ذلك مما لا يخفاكم، تلك من خوارق الشيطان. هذا ليس أهل لأن يكرمه الله جل وعلا لمخالفته للسنة. وعلينا أن نعلم أن السلف ما تركوا شيئا، قد اتبعوا النبي صلى الله عليه وسلم في دقائق الأمور، ففي تراثهم والله غنية. يقول إبراهيم بن هانئ: اختفى عندي أحمد بن حنبل 3 أيام لأن الواثق كان يطلبه. قال: فقال لي: اطلب لي موضعا حتى أتحول إليه. فقلت: إني أخاف عليك القوم. قال: افعل فإن فعلت أفتك. قال: ففعلت. فلما أراد أن يخرج قال: اختفى النبي صلى الله عليه وسلم في الغار 3 أيام. لا ينبغي لنا أن نتبع النبي صلى الله عليه وسلم في الرخاء ثم نتركه في الشدة. أترى أن هؤلاء القوم الذين اتبعوا النبي صلى الله عليه وسلم في هذه المسائل الدقيقة سيتركون الأمور العظيمة؟ لا تظن أنهم تركوا للمتأخرين شيئا، والله أن فيهم غنية، وفي اتباعهم غنية، وفي طريقة اتباعهم وتألههم وتنسكهم غنية عظيمة. ولذلك يؤكد السلف على مسألة أيضا هي من المفارقات بين طريقة السلف المتأخرين. يغتر الإنسان بكثرة عبادة إنسان، أيضا لا يغتر حتى ينظر إلى حاله كيف هو موافق للسنة ولا لا. ولذلك مطر الوراق سئل فقال: عمل قليل في سنة، سئل عن مسألة ما كأنه ما استحبها، قال: عمل قليل في سنة خير من عمل كثير في بدعة. من عمل عملا في سنة قبل الله منه، ومن عمل عملا كثيرا في بدعة لم يقبل الله منه. في الحديث: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو مردود وإن كثر. فلا يغتر الإنسان، بل إن نجد عند رهبان النصارى وعند بعض أتباع الفرق الباطنية المجمع على كفرها من العبادات ما لقد لا تجد عند بعض أهل السنة، وهو مردود. طيب انظر إلى ما يقوله بعض من انحرفت عنده جادة السلوك من المتصوفة وغيرهم، يكتفون فقط بالاستدلال على صلاح فلان بكثرة العبادة، وهذه ليست طريقة السلف. نعم، كثرة العبادة إن كانت موافقة للسنة. هنا قيد حاضر عند السلف، تجد أن كثيرا من المتأخرين قد يهملون ذلك. شيخ الإسلام رحمه الله ذكر وصية النبي عليه الصلاة والسلام لمعاذ لأمور مهمة. أولا، أن معاذ هو من سادات الصحابة في العلم وفي العمل وفي الدعوة وفي كل شيء، ومع ذلك لم يكن معفي من أن يوصى. بعض الناس يظن أنه إن سلك أن بلغ مبلغا في العلم والدعوة والإصلاح وإفادة الناس أنه قد يستثقل إذا أوصاه إنسان. لن تتجاوز مرتبة معاذ، ومع ذلك وعظه النبي صلى الله عليه وسلم وأوصاه.
اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. وهو معاذ الذي كان يقول ابن مسعود إن معاذ كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين، فأحد أصحابه ظن أنه أخطأ قال إن إبراهيم كان أمة قانتا، فبين له أنه لا يريد الآية، إنما يريد أن يشبه معاذ بإبراهيم عليه السلام، ومع ذلك يوصى. فلا يظن طالب العلم مهما بلغ من العلم أنه وصل إلى مرحلة أصبح مستغنيا عن أن يوصيه إنسان أو أن ينصحه إنسان أو أن يسدي إليه إنسان موعظة أو غير ذلك، أبدا ما كان هكذا. هذا دأب النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، سيفصل الشيخ في هذه الوصية الجامعة. تقرأ يا شيخ. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: أما بيان جامعها فلأن العبد عليه حقان: حق لله عز وجل وحق لعباده، ثم إن الحق الذي عليه لا بد أن يخل ببعضه أحيانا، إما ترك مأمور به أو فعل منهي عنه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وهذه كلمة جامعة. وفي قوله حيثما كنت تحقيق لحاجة التقوى في السر والعلانية. نعم، هنا الشيخ إذن يقسم الحقوق، فإن الحقوق تنقسم إلى حق لله جل وعلا وحق لعباده، أو إن شئت قلت إن الحقوق تنقسم إلى قسمين: حقوق لله محضة وحقوق لله تتعلق بعباده، حتى لا نأتي أمام السؤال الذي يقال كيف تقدمون حقوق المخلوقين على حقوق الله. لا، حقيقة أن حق المخلوق هذا الذي قدم هو حق لله، فإن الذي أمرنا به الله جل وعلا، كما تعرفون في قصة جريج العابد التي قصها النبي صلى الله عليه وسلم، أنه كان في صلاة نافلة فدعته أمه فقال: يا رب أمي أو صلاتي، فاجتهد فقدم صلاته فدعت عليه أن لا يموت، وقصته معروفة: لا يموت حتى يرى وجوه المميسات، ثم ابتلي واتهم بالزنا فبرأه الله بإنطاق ذلك الرضيع. ما الخطأ الذي وقع فيه؟ أنه إذا أردنا أن نصيغه قدم مستحب على واجب. هل هذا فيه تقديم لحق المخلوق على حق الله؟ فإن الصلاة حق من حقوق الله المحضة، وبر الوالدين من حقوق الوالدين، فهل هذا فيه تحقيق لحق المخلوق على حق الله؟ أبدا، فيه ترتيب لحقوق الله، فتقديم لحق الله الواجب وإن كان متعلقا بمخلوق على حق من حقوق الله المستحبة وإن كان من حقوق الله المحضة، فكلها حقوق لله. كل ما فيه عبادة تتعلق بالمخلوقين هي في الحقيقة من حقوق الله جل وعلا. طب هذا يثمر ماذا؟ يثمر أن على طالب العلم أن يطلب هذا النوع من العلم، لا بد أن يعرف حقوق الله عليه، ثم لا بد أن يعرف واجبها ومستحبها. لماذا؟ حتى يعرف ماذا يقدم عند التعارض، وعليه أن يطلب كذلك حقوق الله التي هي متعلقة بالمخلوقين، وأن يعرف بعد ذلك مستحبها وواجبها. لماذا؟ حتى يرجح عند التعارض. جيد؟ فهذه مسألة مهمة. من المسائل كذلك أنه لا تكتمل عبودية الإنسان إلا إذا أدى حقوق الناس، أو بالعبارة الثانية إلا إذا أدى حقوق الله المتعلقة كذلك بحقوق الناس. يروي الإمام أحمد عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر له امرأة ذكروا له كثرة صلاتها وصيامها وصدقتها ولكنها تؤذي جيرانها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هي في النار. ثم ذكروا امرأة أخرى وذكروا له من قلة صلاتها وصيامها وصدقتها، قال: هي في الجنة، علما أن هذه الأولى قد أدت حقوق الله المحضة في الصلاة والصيام والصدقة وبعض حقوق العباد، لأن الصدقة أيضا مما له علاقة بحقوق العباد، ولكنها أخلت بضرب مهم وقسم مهم من حقوق الله المتعلقة بالمخلوقين مما هو واجب، ومع ذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: هي في النار. إذن لا يمكن أن تكتمل العبودية بحقوق الله المحضة، لا تكتمل إلا بأداء حقوق الله المحضة وحقوق الله كذلك المتعلقة بالناس. ثم إن الله أخبرنا بعاقبة خطيرة لمسألة التقصير في حقوق الآخرين ليرفع من منزلتها. فروى مسلم عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون من المفلس؟ قال: المفلس من لا درهم له ولا متاع. فهنا ما يسمى بتصحيح المفاهيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وصدقة، ويأتي وقد ضرب هذا وشتم هذا وقذف هذا وأخذ مال هذا، فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت قبل أن يقضى ما عليه أخذ هو من سيئاتهم فتطرح عليه فطرح في النار. إذن لا تكتمل العبودية ولا تكتمل السلامة
يوم القيامة إلا إذا أدى الإنسان حقوق الله جل وعلا التي عليه، وكذلك حقوق الناس. بل إن معاملة الإنسان للناس تنعكس على معاملة الله له. كما جاء في الحديث رواه مسلم عن أبي هريرة أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب الآخرة. انظر إلى الجزاء، استجلب تنفيس كرب الآخرة بأن نفس في الدنيا كربة عن كرب. ومن ستر مؤمنا ستره الله في الدنيا والآخرة. وكان الله ولا يزال الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. فهذه من المسائل المهمة التي يتوقف اكتمال العبودية عليها. ثم إن النبي عليه الصلاة والسلام خير مثال في هذا، كان يسعى في قضاء الحوائج، كما روى ابن ماجه وأحمد عن أنس يقول: إن كانت الجارية الأمة الصغيرة من أهل المدينة لتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير معها في الطرقات لا ينزع يده حتى يقضي حاجتها. ما هي هموم هذه الجارية الصغيرة الطفلة؟ ليست بكبير شيء، وما ذلك كان يسعى في حاجاتها عليه الصلاة والسلام. نعم. ذكر الشيخ أن التقوى وصية عامة، اتق الله حيثما كنت، فلا تختص بزمان دون زمان ولا بمكان دون مكان. وبالتالي على الإنسان دائما أن يستحضر هذه المسألة، مسألة التقوى، لأنه يمر في حياته بأشياء كثيرة تتعلق بحقوق الله وبحقوق الوالدين وبحقوق الجيران وبحقوق الأصحاب وبحقوق الأهل، حتى حقوق الله شيء منها في الذكر وشيء منها في القراءة وشيء منها في تلاوة القرآن وفي طلب العلم وفي غير ذلك. هذه كلها لها تقوى، وفيها تقوى يخصها ويناسبها. فعلى الإنسان دائما أن يلحظ هذه المسألة، لأن حياته مليئة، حتى طالب العلم يعني الذي نفترض أنه منكفى عن انشغالات البطالين، لا بد أن يحقق التقوى في تحقيقه للعبادة، في عبادة الله جل وعلا. ثم أن الشيخ هنا يشير إلى مسألة مهمة، أن التقوى المحتاج إلى التقوى هو العبد، وإلا فإن الله جل وعلا غني عن العباد وغني عن عباداتهم. فالله أمرنا بالتقوى، أي أمرنا بما نحتاج، تعالى الله أن يأمرنا بما يحتاج وله كمال الغنى. ولذلك قال في قوله: حيثما كنت تحقيق لحاجة هذا المخلوق إلى التقوى في السر والعلانية. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: ثم قال: وأتبع السيئة الحسنة تمحها، فإن الطبيب متى تناول المريض شيئا مضرا أمره بما يصلحه، والذنب للعبد كأنه أمر حتم، فالكيس هو الذي لا يزال يأتي من الحسنات ما تمحو السيئات، وإنما قدم في لفظ الحديث السيئة وإن كانت مفعولة، لأن المقصود هنا محوها لا فعل السيئة، فصار كقوله في بول الأعرابي: صبوا على بوله ذنوبا من ماء. وينبغي أن تكون الحسنات من جنس السيئات، فإنه أبلغ في المحو. نعم، أكمل الشيء. والذنوب يزول موجبها بأشياء، أحدها التوبة، والثاني الاستغفار من غير توبة، فإن الله تعالى قد يغفر له إجابة لدعائه وإن لم يتب، فإذا اجتمعت التوبة والاستغفار فهو الكمال. الثالث الأعمال الصالحة المكفرة، إما الكفارات المقدرة كما يكفر المجامع في رمضان، والمظاهر والمرتكب لبعض المحظورات في الحج، أو تارك بعض واجباته، أو قاتل الصيد بالكفارات المقدرة، وهي 4 أجناس: هدي وصدقة وعتق وصيام. وأما الكفارات المطلقة كما قال حذيفة لعمر: فتنة الرجل في أهله وماله وولده تكفيرها الصلاة والصيام والصدقة، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وقد دل على ذلك القرآن والأحاديث الصحاح في التكفير بالصلوات ال5 والجمعة والصيام والحج وسائر الأعمال التي يقال فيها: من قال كذا أو عمل كذا غفر له، أو غفر له ما تقدم من ذنبه، وهي كثيرة لمن تلقاها في السنن، خصوصا ما صنف في فضائل الأعمال. نعم. إذن فيما تقدم يشير الشيخ إلى عدد من المعاني المهمة، أن الإنسان لا بد له من أن يقع في شيء من الإخلال بحقوق الله جل وعلا، وكذلك حقوق الناس. فمن رحمة الله جل وعلا أنه أكرمنا وأنعم علينا بما يمكن أن يستدرك الإنسان به تقصيره في أوامر الله جل وعلا. فالله عز وجل يقول: وخلق الإنسان ضعيفا. والنبي عليه الصلاة والسلام كما روى الترمذي وابن ماجه عن أنس أنه قال: كل بني آدم خطاء، وخير الخطائين التوابون.
فالإنسان بني آدم هذه من ألفاظ العموم تشمل كل الناس، اللهم إلا ما جاء عن الإمام أحمد في مسنده عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس أحد من خلق الله إلا وقد أخطأ أو هم بخطيئة إلا يحيى بن زكريا. وبحث هذه المسألة في قوله جل وعلا: وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين، فلا يستثنى إلا يحيى. وهذا المعنى جاء تقريره عن عدد، يعني جاء عن عبد الله بن عمرو بن العاص تقرير هذا المعنى موقوفا عليه، وجاء عن الحسن البصري وسعيد المسيب وقتادة والشافعي أنه لا يستثنى إلا يحيى بن زكريا فقط، أما بقية خلق الله فلا بد أن يقعوا في شيء من ذلك. جيد. فإذا سيأتي السؤال: ما الحل إذا كان الإنسان لا بد له ومحتم عليه أن يخل بشيء من حقوق الله، إما بفعل منهي عنه أو بالتقصير في أمر واجب؟ فذكر الشيخ عدد من الأمور التي يعني يستطيع الإنسان أن يستدرك بها ما فات، وهذا يدل على أن الله يحب العفو. الله جل وعلا يحب العفو، ويحب من عبده أن يظهر الذل والانكسار والخضوع والافتقار والبكاء بين يديه. لذلك جعل الله الذنوب أمور محتمة على بني آدم، لأنه يحب أن يظهر ما بعدها من العاقبة الحسنة من التوبة والاستغفار والانكسار والذل. ولذلك حتى الأنبياء يقعون في صغائر الذنوب كما يقرر ذلك عامة المتقدمين من السلف. لماذا؟ لو لم يكن الأمر كذلك لأغلق عليهم باب التوبة، فصار أتباع الأنبياء أكمل من الأنبياء في التوبة، وهذا ما لن يكون. أنبياء الله أعبد الناس في التوبة وفي الصلاة وفي الذكر وفي تلاوة كلام الله إلى غير ذلك. فالله يحب من عبده أن يتوب وأن يستغفر، فهذا لا يكون إلا بأن يحتم الله عليه الذنوب والمعاصي، وهو حين وقع فيها فإنما وقع فيها باختياره، لذلك هو أهل للمؤاخذة. وهذا الخطاب، ذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر الله لهم. وذلك لأن كما ذكر مقاتل وبعض المفسرين أن بعض الناس قالوا: نعيش في الجبال ولا نخالط الناس، إن مخالطتنا للناس تؤدي إلى الآثام، فخير لنا أن نعتزلهم وأن نعيش في رؤوس الجبال. وبعضهم لم يتزوج وبعضهم لم يتكسب وبعضهم، والأنبياء تزوجوا وعايشوا الناس وتكسبوا، فهذا مخالف لدأب الأنبياء. فأمثال هؤلاء بمعنى هذه النصوص التي فيها أن العبد لا بد أن يذنب، بل إن لو لم نذنب لذهب الله بنا ولا أتى بمذنبين، وأنه أمر حتم، هذا النوع من النصوص له فقهه، إنما يقال لمن اشتد عليه أمر الذنب، لا يقال للجريء. نأتي إلى إنسان جريء في المعاصي ونقول: لا عليك، لو لم نذنب لا ذهب الله بنا ولا أتى بآخرين يذنبون. هذا تشجيع على المعصية. ما هذا هو فقه هذه النصوص من الآيات والأحاديث. لا، إذا وجدنا إنسانا خشينا عليه من أن يقنط أو ييأس من روح الله، أو اشتد عليه أمر الذنب، أو أوشك على أن يترك طريق الصلاح أو طريق الإصلاح أو طريق طلب العلم، لا، مثل هذا يخاطب بمثل هذه النصوص حتى يبين أنه أمر لا بد منه. ومع ذلك عندنا ما نستطيع أن نستدرك به على هذه الأمور ونكفر ما مضى. ثم أن الشيخ هنا يشبه العاصي بالمريض. المريض إذا مرض لا يناسب الطبيب أن يقول له: لما فعلت كذا، لو اجتنبت كذا، اجتنب كذا، تتقي من مرض كذا. ليس هذا وقته. الآن الرجل مريض، خطابنا معه خطاب علاج، لا خطاب توبيخ وخطاب يعني توقي. كذلك من جاءنا وقد أذنب، فخطابنا معه خطاب من قد وقع في الذنب. لا يناسب أن نأتي بالنصوص التي تعظم أمور الذنوب فيزداد قنوطا ويأسا من روح الله، بل نأتيه بما في كتاب الله جل وعلا وسنة النبي وآثار السلف ما يعني يكون علاجا له في هذا الباب. فتشبيه بليغ. ثم أن الشيخ أيضا أشار إلى فصاحة النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه قال: وأتبع السيئة الحسنة، فقدم المفعول الثاني على المفعول الأول، وإن كان الأصل يقول: وأتبع الحسنة السيئة. قال: وهو مثل صبوا عليه ذنوبا من ماء، وإن كان الأصل صبوا ذنوبا من ماء عليه. وهي فائدة بلاغية، لأنه إذا التقديم والتأخير له غاية، تارة يكون للحصر وتارة يكون لتعظيم الشأن. فقوله عليه الصلاة والسلام: صبوا عليه ذنوبا من ماء، فيه بيان لصفة التطهير. فكما أن الأمر كذلك أيضا قوله عليه الصلاة والسلام: وأتبع السيئة الحسنة، يعني أن المراد ليس التشجيع على فعل السيئة، إنما المراد أنك أما وقد وقعت فأتبعها بحسنة
حتى تمحوها. وإذا تقرر هذا نأتي للخطاب الآخر. إذا أردنا أن نتكلم بكلام لا نقصد به من وقع في الذنب، أي أن السياق سياق تحذير من الذنوب الذي لا يناسب من وقع لا، نأتي إليه بخطاب كيف يكفر الذنوب. نجد أن السلف حقيقة يلفتون الانتباه إلى عبادة عظيمة، وهي عبادة ترك الذنوب. هكذا عبادة ترك الذنوب. ولذلك تقول عائشة رضي الله عنها: من سره أن يسبق الدائب القائم المجتهد فليكف نفسه عن الذنوب. يسبق يعني تخيلوا يوم القيامة سنتفاجأ بأناس هم في مقدمة أمة محمد، هذا لأنه كثير قيام، هذا لأنه كثير صيام، هذا لأنه كثير صدقة، هذا لأنه ترك الذنوب. هكذا تقول عائشة: من سره أن يسبق الدائب المجتهد فليكف نفسه عن الذنوب. ولذلك سئل ابن عباس عن رجل كثير العمل كثير الذنوب، عنده طاعات كثيرة ولكن أيضا عنده ذنوب كثيرة، ورجل آخر لا، قليل العمل وقليل الذنوب. قال لا، قالوا يعني أيهما خير؟ قال: لا أعدل بالسلامة شيئا، قليل العمل قليل الذنوب خير من كثير العمل كثير الذنوب. فهذه عبادة يعني ينبغي أن تتأمل، ومن فتح الله عليه فيها عبادة ترك الذنوب فالله أكبر. يعني ثمة أمور قد نسميها بمصطلحات المعاصرة استراتيجية. الإنسان في هذه الدنيا في معركة مع الشيطان إلى أن يموت، فتارة يعني يقوم بوسيلة الدفاع، وتارة يقوم بوسيلة الهجوم. من العبادات ما شرعه الله جل وعلا لنا، ومن ثمارها العظيمة أنها تقي من الذنوب، تقي من الذنوب المستقبلة. لذلك يقول الله عز وجل: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. طيب هذه وسيلة من وسائل اتقاء الذنوب، أن يحسن الإنسان صلاته حتى تكون عونا له في أن يترك المعاصي والذنوب. يقول الله عز وجل: ولذكر الله أكبر، يعني الذكر أكبر من الصلاة في النهي عن الذنوب. إذن هذه عبادة أخرى، أن يكثر الإنسان من ذكر الله جل وعلا حتى يكون من عواقب ذلك أن الله يعصمه من الذنوب. وكذلك قيام الليل، كما قال عليه الصلاة والسلام في حديث أبي أمامة أنه قال: عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم، وهو قربة إلى ربكم، ومكفرة للسيئات، ومنهاة للإثم. هذا هو الشاهد. فأيضا في هذا السياق ينبغي على المؤمن أن يتنبه لمثل هذه الطاعات والعبادات التي تكون عونا له وسلاحا له في مواجهة الشيطان في هذه الأمور. الشيخ ذكر مكفرات عامة ومكفرات مقيدة، أو دعنا نقول مكفرات مطلقة ومكفرات مقيدة. المكفرات المقيدة هي المكفرات التي قيد الله تكفير الذنب الفلاني بالطاعات الفلانية، بمعنى أن هذا الذنب لا يكفر إلا بها، مثل كفارة اليمين. لا يستطيع الإنسان يقول: سأختم ختمة تكفر عني يميني إذا حنثت فيه، لا يستطيع، لأن كفارة اليمين من الكفارات المقيدة، لا يكفر هذا الأمر إلا بهذه الطريقة. ولكن ثمة كفارات مطلقة، وهي التي في حديث حذيفة: فتنة الرجل في أهله وماله وأولاده تكفر من سيئاته، وكذلك أمره بالمعروف يكفر من سيئاته، نهيه عن المنكر كذلك يكفر من سيئاته. فذكر الشيخ الاستغفار، والابن القيم كلام جميل في الاستغفار. ما معنى الاستغفار؟ قال: هو طلب المغفرة والوقاية من شر ما مضى من الذنوب، والإعانة على ترك الذنب مستقبلا. إذن طلب المغفرة مما قد حصل، وأن يقيه الله شر تلك المعصية يوم القيامة، وأن يعينه الله جل وعلا كذلك على تركها في المستقبل. فذهب ابن القيم إلى أن المغفرة من الغفر، والغفر يراد منه الوقاية، لأن بعض أهل اللغة قالوا المغفر في مصطلحنا المعاصر نسميه الخوذة. المغفر قالوا سمي مغفرا لأنه يستر الرأس، وبعضهم ومنهم ابن القيم يقولون لا، إنما سمي المغفر مغفرا لأنه يقي الرأس، بدليل العمامة لا تسمى مغفرا وهي تستر الرأس، ولكنها لا تقيه، وبالتالي فلا تسمى مغفرا. من الأمور الخطيرة التي قد يقع فيها الإنسان وخصوصا طلبة العلم هي محقرات الذنوب، لأن طالب العلم لا يؤمن عليه من أن يخطئ في فهم بعض النصوص، فإنها نصوص الرجاء ونصوص فضائل التوحيد وتكفيرها للذنوب
والمعاصي والسيئات. قد يخطئ طالب العلم في تفقهها وفي تفهمها فيقع في شيء من الأمن من مكر الله جل وعلا. عموما هذا ليس خاصا بطلبة العلم، ولكن يعني لأنهم أكثر اطلاعا على النصوص، علما أنه كان ينبغي عليه أن ينظر إلى النصوص الأخرى كذلك التي تعظم شأن الذنوب والمعاصي، ولكن قد يحصل هذا الأمر وهو أمر خطير. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: إياكم. هذا الكلام لمن؟ للصحابة سادات الأنبياء، سادات الأولياء والصالحين والعلماء. يقول: إياكم ومحقرات الذنوب فإن مثلها كمثل قوم نزلوا بطن واد فجاء هذا بعود وهذا بعود حتى أنضجوا خبزتهم، وإن محقرات الذنوب تجتمع على الإنسان حتى تهلكه، فيما معنى ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم. فمحقرات الذنوب تؤدي إلى الهلكة، ومن وقى نفسه من محقرات الذنوب فهو لعظائمها أجدر بأن يقي نفسه. ولكن من انكسر عنده حاجز الذنوب بأن اجترأ على محقراتها فإن المعصية كما جاء عن بعض السلف: إن السيئة تقول أختي أختي والحسنة تقول أختي أختي. فإذا فعل كل المحقرات فإن المعاصي ستستدعي معاصي أخرى، فسيترقى في سلم المعاصي إلى أن يجترئ على أمور عظيمة. ثم إن الناس بعد الذنوب على أحوال، ويقبح بالإنسان أن يكون في حاله بعد الذنب كالمنافق ولا يكون كالمؤمن، ويزداد الأمر قبحا على طالب العلم لأن الحجة قد قامت عليه. يقول ابن مسعود: إن المؤمن يرى ذنبه كأنه جبل هو قاعد على أصله يخاف أن يهوي عليه، وإن المنافق يرى ذنبه كأنه ذبابة جاءت على أنفه فقال بها هكذا. إذن ليس الفرقان بين المؤمن والمنافق أنهم لا يذنبون، لا، الفرقان بينهم كيف هم بعد الذنب. فالمؤمن من ازداد إيمانه يكون بعد الذنب خائفا كالخائف من أن يسقط عليه جبل، والمنافق لا يبالي كأن هذا الذنب عنده شربة ماء، ونعوذ بالله من ذلك. الاستغفار كما تعلمون تستدفع به العقوبات، ومما ينبغي التنبيه عليه طالب العلم له عقوبات تخصه، يعني قد يفعل ذنبا فيعاقبه الله عليه بالعقوبات العامة التي تصيب الناس من ضيق في العيش أو في مثلا مشاكل داخل الأسرة أو غير ذلك. لكن لا، أحيانا طالب العلم له ذنوب تخصه، منها نسيان العلم، قد يحفظ منظومة فيقع في معصية فينساها. هذه عقوبة خاصة بطالب العلم. مثلا وحشة بينه وبين مشايخه، جفوة بينه وبين أقرانه من طلبة العلم. طيب، إذا كان الوقوع في الذنوب أمر لا بد منه، فكيف يقي طالب العلم عقوبات الذنوب سواء العامة أو الخاصة بطلب العلم؟ بالاستغفار، لأن الاستغفار به تستدفع العقوبات، كما قال الله جل وعلا: ما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. ولذلك يقول أبو موسى الأشعري: هما أمانان كان على عهد رسول الله، ذهب الأول وهو النبي عليه الصلاة والسلام، وبقي الآخر وهو الاستغفار. فطالب العلم خصوصا والمؤمن عموما إذا لازم الاستغفار فإن الاستغفار تستدفع به العقوبات. أيضا الاستغفار يعني فيه جلاء للغفلة ومجلبة للبصيرة، ولا شك أن طالب العلم أثناء طلبه للعلم بحاجة إلى بصيرة حتى يطوي الزمن في طلب العلم فيهتدي للأقوال الراجحة وأدلة رجحانها وللأقوال المرجوحة وأدلة كونها مرجوحة، وكذلك الحديث الصحيح. فإن طالب العلم كانت له بصيرة اهتدى. وإن مما تستجلب به البصيرة الاستغفار، كما قال عليه الصلاة والسلام: إنه لا يغان على قلبي، يعني لا يغطى على قلبي، وإني لاستغفر الله في اليوم أكثر من 100 مرة. هذا هو نبي الله عليه الصلاة والسلام. فهذا يدل على أهمية الاستغفار للمؤمن عموما ولطالب العلم خصوصا، أن الاستغفار مجلبة كذلك للبصيرة. والاستغفار له أوقات يعني فاضلة، منها السحر. وبعض الناس يتعمد أن يكون قيامه لليل أو وتره إلى أذان الفجر، والحقيقة أن الأولى أن يكون لا، الدقائق الأخيرة قبل الفجر تكون للاستغفار، لأن الله لما أثنى على عباده قال: وبالأسحار هم يستغفرون. ويقول نافع: كان ابن عمر يصلي من الليل ثم يسألني: أجاء السحر؟ فإن قلت له نعم ترك الصلاة وأقبل على الدعاء والاستغفار حتى يصبح. فهذه من الأوقات الفاضلة أن يتعمد الإنسان أن يكون الاستغفار في آخر الدقائق قبل أذان الفجر، وأن يعني يحرص على أن ينتهي من قيامه لليل ومن وتره إلى قبل ذلك.
أيضا أن الاستغفار، وهذه مسألة قد تغيب عن بعض الناس، أنها تصلح أمور حتى الدنيا، تصلح أمور الدين، هذا ظاهر، وتصلح كذلك أمور الدنيا. لذلك يقول معتمر بن سليمان: كان على أبي دين فكان يقول اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي، فقال له الناس: سل الله أن يقضي عنك دينك. قال: إنه إن غفر لي قضى عني ديني. وروى الإمام أحمد في الزهد أن داود عليه السلام نادى في الناس أن الصلاة جامعة، فاجتمع فقال: اللهم اغفر لنا، ثم ذهب. وكانوا يظنون أنه سيعظهم وسيذكرهم بالله جل وعلا، وأنه يكون يوم. كان داود أحيانا كما جاء في بعض الأخبار التي قبلها السلف عن بني إسرائيل أنه كان يخصص أياما للوعظ وأياما لقراءة الزبور والبكاء، فظنوا أن هذا منها، وإذا به يقول كلمة اللهم اغفر لنا ثم انصرف. فلما عادوا استقبل آخرهم أولهم، قالوا: ماذا قال؟ قالوا قال اللهم اغفر لنا ثم انصرف. قالوا: ظننا أنه سيكون يوم وعظ ودعاء وزهد وإقبال على الله جل وعلا. فأوحى الله إلى داود قال له: أن بلغ عني قومك لأنهم قد استقلوا دعاءك أني من أغفر له أصلحت له أمر دينه ودنياه. فكذلك بالاستغفار تستصلح الدنيا وتقضى الديون. حتى عودا إلى المسألة السابقة أنه مجلات للغفلة مجلبة للبصيرة، ما ذكره المصنف عن نفسه ابن تيمية يقول: تغلق علي المسألة فأستغفر الله 1000 مرة فأهتدي فيها للصواب. ما الذي حصل؟ باستغفاره استجلب البصيرة. أيضا أن الكلام في الفرق بين الاستغفار والتوبة كلام طويل وبسطه هنا يتعذر، لكن ذكر بعض أهل العلم أن الاستغفار من الفروقات التي بينها أن الاستغفار يكون مما مضى، والتوبة تكون طلب من الله جل وعلا الوقاية مما يستقبل. وأيضا أن الاستغفار يراد منه الإقلاع، والتوبة يراد منها عدم الرجوع. لذلك قال عز وجل: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه، أقلعوا ثم ارجعوا، فإنه لا يرجع من لم يقلع، والإنسان لا بد له من هذين الأمرين، الإقلاع والرجوع. ولذا روى هناد بن السري في الزهد عن الضحاك أنه قال: 3 لا يسمع الله لهم دعاء: رجل معه امرأة زنا كلما قضى منها شهوته قال رب اغفر لي، فيقول الرب: لا أتحول عنها حتى أغفر لك، وإلا فلا، لم يرجع لم يقلع. ورجل باع بيعا لم يشهد ولم يكتب، فكابره الرجل بماله، الآخر جحده فقال: يا رب كابرني بمالي، فيقول الله: لا أعينك، قد أمرتك بالكتابة والشهود فعصيتني، فلا. ورجل يأكل أموال الناس وهو ينظر إليهم ويقول: يا رب اغفر لي ما أكلت من مالهم، فيقول الله: رد إليهم أموالهم أغفر لك، وإلا فلا. فإن قيل الثاني ترك مستحبا، لأن الشهود على البيع والكتابة مستحبة، فكيف يسمى معصية؟ هذه معصية بالمعنى العام. المعصية تطلق لها إطلاقات. بالمعنى العام كل من خالف أمر الله حتى لو كان مستحبا، وإن كان لا يترتب عليها إثم، وكل من فعل ما نهى الله عنه وإن كان مكروها. جيد، هذا الرجل وقع في المعصية بمعناها العام وإن لم يقع، أو أنه وقع في معصية فعلا بأن ترك الإشهاد حال وجوب الإشهاد، أو ترك الكتابة، لأن فيها حالات تكون واجبة لقرائن معينة. فالشاهد أن هؤلاء ما أقلعوا، خاصة الأول والثالث ما أقلعوا، فلا يغفر الله لهم. إذن قولهم رب اغفر لي ما هو دعاء كغيره من الأدعية، له شروط للإجابة وله موانع. طيب، أليس الاستغفار أيضا دعاء؟ هو دعاء خاص، المستغفر الذي أقلع هو من يدخل في فضائل نصوص الاستغفار التي مفادها أن من استغفر غفر الله له. أما المستغفر الذي لم يقلع فلا يدخل في هذه النصوص، وإنما هو دعاء كبقية الأدعية، قد يستجيب الله عز وجل له وقد لا يستغفر وقد لا يستجيب. فإن استغفر الإنسان ثم أقلع ثم عاد، هنا مسألة: هل توبته الأولى صحيحة؟ الجواب نعم، توبته الأولى صحيحة، وهو مطالب بتوبة أخرى. ولذا قال سعيد بن المسيب في قوله جل وعلا: إنه كان للأوابين غفورا. قاله رجل يذنب ثم يتوب ثم يرجع فيذنب ثم يتوب، بالعكس، هذا الرجل من أذنب ثم تاب ثم أذنب ثم تاب، هذا الرجل ترقى في العبودية، صار من الأوابين. انظر إلى كرم الله جل وعلا، صار مترقيا في العبودية.
روي أن رجلا جاء إلى علي بن أبي طالب فقالوا له: ما ترى في الرجل أذنب ذنبا؟ قال: استغفر الله. قالوا: عاد. قال: استغفر الله. قالوا: فعل ثم عاد. قال: استغفر الله. قالوا: فعل ثم عاد في الرابعة. قال: إلى متى؟ لا يزال يستغفر الله ويعود إلى الله حتى يكون الشيطان هو المحسور، ليس لها نهاية، ليس لها نهاية. بقيت مسألة، حقيقة المسائل مهمة، ينبغي الحذر من الذنوب التي لا يتاب منها. ثمة ذنوب ليس منها توبة، لا يتاب منها. ما هي؟ وما قاله الحسن البصري قال: بلغنا أن الشيطان قال: يعني سولت لأمة محمد المعاصي فقطعوا ظهري بالاستغفار، فلما رأيت ذلك تمحلت لهم فسولت لهم ذنوبا لا يتوبون منها. هي هذه الأهواء، البدع. هذا معنى قول السلف: صاحب البدعة لا توبة له. لماذا لا توبة له؟ لا يعني أنه إن تاب لا يقبل الله منه، لا، المقصود هو أصلا لن يتوب، لأنه يرى أنه على حق، فكيف يتوب من الحق وهو يرى أن البدعة ضلالة؟ كيف يذهب إلى الضلالة؟ ولذلك لذلك السلف يعظمون من شأن البدعة أكثر من شأن المعصية، لأن صاحب البدعة لا يتصور منها التوبة أو يكون بعيدا عن التوبة، وإن كان قد تاب منهم وأخبارهم معروفة يعني، وإن تاب قبل الله منه. يقبل الله من الكافر الأصلي، لا يقبل من المبتدع، فيقبل الله توبته إن تاب. لكن الإشكال أنه لا يتوب، جرت عادتهم أنهم لا يتوبون، بل إنهم يؤلفون المصنفات، يدافعون عن بدعهم ويتأولون للنصوص ويلوون أعناقها، فأن لهؤلاء أن يتوبوا؟ هم لا يزالون يرون أنهم على حق. فكما أن على الإنسان أن يحذر من المعصية، يكون أشد حذرا من أن يقع في بدعة، لأنه أبعد ما يكون عن التوبة. من المسائل التي أيضا ينبغي العناية بها مسألة الغيبة، لأنها تقع كثيرا للناس عموما، وأيضا لطلبة العلم تحت بند التأويل. قد يغتاب إنسان ويقول: نحن نصفه، أو نحن نحذر أمره للناس، وقال السلف: بينوا للناس حاله، أو هو يجاهر بهذا فلما نحن نكتم عنه، أو هذه غيبة فيها مصلحة وتأتي أنواع التأويلات، وهذا خطير جدا. جاء عن ابن سيرين وهو من أعف الناس لسانا، كان يحدث صاحب الله فقال: ذلك الرجل الأسود، ثم سكت وقال: استغفر الله ما أرانا إلا قد اغتبنا. والظن في ابن سيرين أنه كان يصفه، ومع ذلك وهذا أيضا يدعو للتأمل، يعني من سبر سير الصحابة والتابعين وجد أنهم يتنبهون أنهم عصوا. لماذا؟ لصفاء قلوبهم، أصبحوا يتنبهون، كما جاء عن بعضهم أنه قال: حرمت قيام الليل كذا وكذا من الأشهر، فرجعت إلى نفسي. انظر، يستطيع أن يجد المعصية لقلتها. فوجدت أني دخلت مسجدا ورأيت إنسانا يبكي، فقلت: لو بكى في بيته أحسن من أن يبكي أمام الناس، يعني اتهمه بالرياء، فحرمه الله قيام الليل سنة كاملة. الشاهد أنهم انظر كيف أنهم يتنبهون، ونحن والله المستعان نقع في المعاصي، بل نغرق فيها ولا نتنبه، بل بعضهم يتنبه أنه يعصي هذه المعصية من سنة وما تنبه لنفسه. وهذا ابن سيرين في لحظة قال: استغفر الله ما أرانا إلا أن قد اغتبناه. فهذه المسائل المهمة التي أحيانا قد تشين طلاب العلم. ومما يشين أيضا أو يبعد الإنسان كذلك عن التوبة والاستغفار عدم الاعتراف، أن يلتمس الإنسان ابتلي بمعصية فيلتمس يعني يتتبع الرخص ويبحث عمن أجازها من العلماء، وهذا أبعد ما يكون عن قوله جل وعلا: وآخرون اعترفوا بذنوبهم. اعترفوا، هذا ما بيعترف. إذا أنكر عليه: اتق الله، قال: أفتى بها فلان، قال بها فلان، أنا مقلد لفلان، أجازها فلان، في تحريمها نظر، في ثبوت الحديث مقال، في هذا كيف يعترف بالذنب؟ هو يبرر لنفسه. المتحائل لا يدخل في هذه الآية لأنه لا يعترف. قال الله جل وعلا: وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله، وعسى في حق الله تحقيق، عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. حتى جاء عن بعض السلف قالوا: هذه أرجى آية، لأن محال أن تلقى الله بلا ذنوب، لكن عندك مجال أن تلقى الله معترف بالذنوب. والمتحايل الذي يتلمس من خلاف العلماء ما يسير به حاله في المعصية من أبعد الناس عن هذه التوبة. نعم، أيضا أن عدم التوبة هذه من الخطورة، تصير الصغائر كبائر، كما جاء عن ابن عباس أنه قال: كل ذنب أصر عليه العبد فهو كبيرة، وليس بكبيرة ما تاب منه. فصغائر الذنوب التي قد يتهاون فيها
الإصرار عليها كبيرة، حولها كبيرة، وهذه أيضا من الأمور الخطيرة. ثم ذكر الشيخ طبعا الكفارات المقيدة مثل كفارة اليمين، قال الله جل وعلا: لا يأخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يأخذكم ما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فالصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم. وكذلك كفارة الصيد: يا الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم فجزاء مثل متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة، فمن لم يجد فإطعام مساكين أو عدل ذلك صياما. هذا الإطعام، هذا الصيام، هذه القربة، تلك الكسوة، هذه من الكفارات المقيدة، لا تكفر هذه الأمور إلا بهذه الكفارات المقيدة. وكذلك في تكفير يعني في كفارة الظهار في سورة المجادلة. ثم يعني عاد الشيخ إلى مسألة عامة، وهي تكفير الحسنات مطلقا للسيئات، وهذه هي الكفارات المطلقة وليست الكفارات المقيدة. وأصلها في كتاب الله جل وعلا: إن الحسنات يذهبن السيئات، كما جاء في الحديث أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد أصاب من امرأة قبلة، فقال: يا رسول الله إني قد أصبت من امرأة قبلة. فقال: صليت معنا العصر؟ قال: نعم. قال: أنزل الله جل وعلا: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات، أي أن صلاته للعصر أذهبت تلك المعصية. فقال: لي خاصة؟ قال: بل لأمتي عامة. فهذا أيضا من ابتلي بشيء من الذنوب فهو مطالب أن يكثر من الحسنات، علّ أن تلك الحسنات تذهب ما ابتلي به من الذنوب وكذلك المعاصي. أيضا جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: مثل الذي يعمل السيئات ثم يعمل الحسنات كمثل رجل كانت عليه درع ضيقة فخنقته، ثم هو إذا عمل حسنا فكت حلقة، وإذا عمل أخرى فكت حلقة حتى يخرج إلى الأرض. وهذا تشبيه بليغ، كيف أنه شبه الذنوب والمعاصي بالدرع الذي يلبسه المحارب فتخنقه. فما السبيل؟ السبيل هو فك الحلقات. ما الذي يفك الحلقات؟ هي الحسنات. وما ذكره المصنف من باب التمثيل طبعا، وليس من باب الحصر، ولا كذلك الحج والعمرة ورمضان إلى رمضان والجمعة إلى الجمعة كما جاء في ذلك الأحاديث أنها كذلك من المكفرات المطلقة، المكفرات المطلقة. مما يدخل في هذا المعنى أيضا مسألة تكميل الفرائض. تكميل الفرائض مما يدخل في هذه المسألة. لماذا؟ الحسنة تذهب السيئة، وقوة الحسنة تعطيها قوة في إذهاب السيئات، أليس كذلك؟ الآن يعني إن قبل الله منا صلاة العصر نسأل الله أن يقبلها منا، إذا قبلها الله منا هل تكفيرها لسيئاتنا على حد سواء؟ كما جاء عن بعض السلف إن رجلين يصليان بجانب بعضهما البعض بينهما من الحسنات كما بين السماء والأرض. ما الذي فارق؟ ما هو الفارق بينهما؟ الخشوع وحضور القلب والافتقار إلى الله جل وعلا. فأحيانا الإنسان قد يؤدي حسنة ولكنه يؤديها بضعف، ومع ذلك من رحمة الله أن أعطاه مجال لتكميلها، كما جاء في الحديث: أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة صلاته، فإذا كان أتمها كتبت له تامة، وإن لم يكن قد أتمها قال الله عز وجل للملائكة: انظروا هل تجدون لعبدي من تطوع فتكملوا بها فريضته؟ قال: ثم الزكاة كذلك، ثم تؤخذ الأعمال على حسب ذلك. فالإنسان يؤدي الفريضة عليه أن يحافظ على صلوات التطوع حتى تكمل الفرائض، حتى تكون الفرائض أقوى في التكفير. هذه من المعاني الدقيقة التي تدخل في مسألة تكفير الحسنات للسيئات. أيضا مما يدخل في هذا المعنى الحرص على تكميل الإيمان، الحرص على تكميل التوحيد. يعني نصوص التوحيد متفاوتة في فضائلها. يعني في الحديث الذي رويه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه: يا ابن آدم إنك إن أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا أتيتك بقرابها مغفرة. أيضا هذه المغفرة على حسب، يعني تعرفون في حديث 70,000 الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب، هل سبب دخولهم بلا حساب ولا عذاب أنهم فقط موحدون؟ الموحدون أكثر من 70,000. لا، هم حققوا أعلى درجات التوحيد، لذلك استحقوا أن يحصلوا على أعلى درجات ثمرات التوحيد. فأيضا يعتنى الإنسان بتكميل توحيده. ومن الدرجات الدقيقة في تكميل التوحيد ترك الذنوب، لأن الذنوب فيها معنى الشرك، هي ليست شركا لكن فيها معنى الشرك، لأنه قدم حظه على حظ الله، قدم وسوسة الشيطان على نهي الله، وهذا فيه نوع شرك، فيه صورة الشرك. فمن تكميل الإيمان كذلك وتكميل التوحيد يجعل الإنسان الحظ الأوفر في تكفير السيئات. منها مجالس العلم، ويعني أحيانا طالب العلم يجد لهمة في حضور مجالس العلم فيغفل عن احتساب الأجر، وهذا خطير جدا. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: ما من قوم يجتمعوا يذكرون الله
لا يريدون بذلك إلا وجه الله، هذه مسألة الإخلاص وستأتي. إلا ناداهم مناد أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. إذا مجالس الذكر كذلك مما يبدل السيئات إلى حسنات. ذكر الشيخ المصائب، وهذه مسألة مهمة. المصائب مكفرة في ذاتها، ثم إذا صبر زاد التكفير، ثم إذا رضي زاد التكفير، ثم إذا شكر زاد التكفير، فهما في أعلى مراتب. لكن المصيبة بحد ذاتها مكفرة. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: ما يصيب المؤمن من نصب ولا وصب إلا كفر الله بها من خطاياه. حتى الشوكة يشاكها يكفر الله بها من خطاياه، بمجرد أن تحصل مصيبة تكفر. فإن ألهمه الله الصبر زاد في التكفير إلى غير ذلك. أيضا من المعاني التي يجدر التنبيه لها أن الناس يبتلون على قدر دينه، كما قال كما سأل سعد بن أبي وقاص سأل النبي عليه الصلاة والسلام فقال: أي الناس أشد بلاء؟ قال: الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل. يبتلى المرء على قدر دينه، فإن كان دينه صلبا ابتلي على قدر ذلك، وإن كان في دينه رقة ابتلي على حسب دينه. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: واعلم أن العناية بهذا من أشد ما بالإنسان الحاجة إليه، فإن الإنسان من حين يبلغ خصوصا في هذه الأزمنة ونحوها من أزمنة الفترات التي تشبه الجاهلية في بعض الوجوه، فإن الإنسان الذي ينشأ بين أهل علم ودين قد يتلطخ من أمور الجاهلية بعدة أشياء، فكيف بغير هذا؟ وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي سعيد رضي الله عنه: لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة، حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ وهذا خبر تصديقه في قوله تعالى: فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. وله شواهد في الصحاح والحسان. وهذا أمر يسري في المنتسبين إلى الدين من الخاصة، كما قال غير واحد من السلف منهم ابن عيينة: فإن كثيرا من أحوال اليهود قد ابتلي به بعض المنتسبين إلى العلم، وكثيرا من أحوال النصارى قد ابتلي به بعض المنتسبين إلى الدين، كما يبصر ذلك من فهم دين الإسلام الذي بعث الله به النبي صلى الله عليه وسلم ثم نزله على أحوال الناس. أكمل الشيخ. وإذا كان الأمر كذلك فمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، وكان ميتا فأحياه الله وجعل له نورا يمشي به في الناس. لا بد أن يلاحظ أحوال الجاهلية وطريق الأمتين المغضوب عليهم والضالين من اليهود والنصارى، فيرى أن قد ابتلي ببعض بذلك. فأنفع ما للخاصة والعامة العلم بما يخص النفوس في هذه الورطات هو إتباع السيئات الحسنات، والحسنات ما ندب الله إليه على لسان خاتم النبيين من الأعمال والأخلاق والصفات، ومما يزيل موجب الذنوب المصائب المكفرة، وهي كل ما يؤلم من هم أو حزن أو أذى في مال أو عرض أو جسد أو غير ذلك، لكن ليس هذا من فعل العبد. نعم. إذن في كلام الشيخ المتقدم أشار إلى مسألة الجاهلية، والشيخ في اقتضاء الصراط المستقيم قد فصل في هذه المسألة، فذكر أن الجاهلية تنقسم إلى عامة وخاصة، والخاصة تنقسم إلى مطلقة ومقيدة. الجاهلية العامة انتهت ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم، أي الجاهلية التي عمت الأرض كلها، فهذه انتهت ولا يمكن أن تعود، لحديث الطائفة المنصورة والفرقة الناجية. فلا يمكن أن يأتي بعد بعثة النبي عليه الصلاة والسلام زمان تكون الأرض كلها على جاهلية وكفر وضلال. انتهت الجاهلية العامة، بقيت الجاهلية الخاصة التي تكون في مصر دون مصر، وتكون في رجل دون رجل. هذه أيضا تنقسم إلى مطلقة ومقيدة. المطلقة مثلا في البلد الذي لا يكون فيه لا تكون شعائر الإسلام فيه ظاهرة، ولا يكون فيه أهل الإسلام، أو قد يكون بالعكس محاربا للإسلام والمسلمين، فهذه جاهلية خاصة مطلقة لأنها تعم البلد، وما يسمى في الفقه بدار الكفر. وكذلك من الناس اليهودي مثلا هو في جاهلية خاصة مطلقة لأنه ليس عنده شيء من الإيمان. أما الجاهلية الخاصة المقيدة فهي التي تكون في بعض المسلمين، أي أنه هو مسلم ولكنه يفعل بعض أفعال الجاهلية، وهذا الأمر
وقد وقع كما تعلمون فيه بعض الصحابة، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام لبعض أصحابه: إنك امرؤ فيك جاهلية. هذه جاهليته مقيدة. فالشيخ هنا ينبه إلى هذه المسألة، على طالب العلم أن يحذر وأن يلاحظ أصلا جاهلية اليهود والنصارى، لأن هي على وجه الخصوص جاء التحذير فيها: لتتبعون مثلا من كان قبلكم. فعليه أن يلاحظ، أي أن يدرس هذه الجاهليات حتى يعتصم منها. فإن كان الصحابة قد وقعوا في شيء من ذلك وهم أكمل الناس إيمانا وعلما، فكيف بنا نحن؟ وقد يكون في طالب العلم بعض الجاهليات تجده حاسدا، طيب الحسد من جاهلية اليهود. قد يكون مبتدعا، هذه من جاهلية النصارى. فكونه قد طلب العلم لا يعفيه ذلك من أن يكون قد وقع في شيء من الجاهلية. وضبط مسألة الجاهلية العامة والخاصة والمطلقة والمقيدة أمر مهم جدا، لأنه ينعكس على مسألة التكفير والتكفير بالعموم، وفي مسألة التضليل، وفي مسألة الهجر وغير ذلك. ولكن يعني بسطه يتعذر في هذا المقام. ثم الشيخ أوصى كذلك بملاحظة كما ذكرنا يعني جاهلية اليهود والنصارى، عندما قال لابد أن يلاحظ أحوال الجاهلية وطريق الأمتين المغضوب عليهم هم اليهود والضالين من اليهود والنصارى. وأحسن مشروع عملي في ذلك أن يخصص طالب العلم ختمة لتدوير الجاهليات في القرآن، الجاهليات التي ذمها الله جل وعلا عموما، وجاهليات اليهود والنصارى خصوصا، يدونها ثم يعرض نفسه عليها. هل هو فعلا قد اجتنب هذه الجاهليات أم أنه قد ابتلي بشيء منها؟ ومن قوي على ذلك فكذلك يخصص ختمة للسنة، فيدون كذلك الجاهليات التي ذمت في السنة ثم يعرض نفسه عليها، هل وقع في شيء من ذلك أم لا. ولا يظن طالب العلم أنه فقط مهدد بجاهلية اليهود فقط، لأنهم اليهود عندهم علم، لا، كذلك قد يقع في جاهلية النصارى كما ذكرنا قبل قليل في مسألة البدع. أحيانا علماء لهم من المصنفات في التفسير والحديث ما يعجب منه الإنسان، وفيها من العلم الغزير، ومع ذلك ما سلموا من جاهلية النصارى ووقعوا في بدع، بل بعضهم قد تجده مدافعا عن البدعة مصنفا في نصرتها وفي رد. طبعا هو لا يراها كذلك، ولكن ما سلم من هذه الجاهلية. فأيضا طلب العلم يعني كما يقول سفيان بن عيينة: كثير من العباد مهدد بجاهلية النصارى، وكثير من طلبة العلم مهدد بجاهلية اليهود، لكن لا يعني أن هذا فقط الذي يكون عند طلبة العلم. ثم ذكر الشيخ مسألة اللجوء إلى الله عز وجل والانطراح بين يدي الله جل وعلا، ونسأل الإنسان من الله جل وعلا الهداية. وهذا كان دأب النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه قد كما قال أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف قال: سألت عائشة كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يفتتح صلاته بالليل؟ قالت: كان يقول، هذا من الاستفتاح في قيام الليل: اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل عالم الغيب فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. هذا الدعاء لا يفتر عنه لسان طالب العلم، خاصة إذا ترقى وأصبح يقرأ للفرق الأخرى وللانحرافات وكيف يرد على البدع، وخاصة إذا قرأ لأقوال المتقدمين ولأقوال الفرق الأخرى، هو أحوج من كل هذا الدعاء. وكما جاء عن بعض الصالحين أنه كان يقول: اللهم أرني الحق حقا وارزقني اتباعه، وأرني الباطل باطلا وارزقني اجتنابه. فهذه مسألة مهمة، مسألة ملاحظة أحوال اليهود والنصارى، وأن يحاول الإنسان أن يجتنبها، ويسأل الله جل وعلا العون في ذلك. نعم. قال رحمه الله: فلما قضى بهاتين الكلمتين حق الله من عمل صالح وإصلاح الفاسد، قال: وخالق الناس بخلق حسن، وهو حق الناس. وجماع الخلق الحسن مع الناس أن تصل من قطعك بالسلام والإكرام والدعاء له والاستغفار والثناء عليه والزيارة له، وتعطي من حرمك من التعلم والمنفعة والمال، وتعفو عن من ظلمك في دم أو مال أو عرض، وبعض هذا واجب وبعضه مستحب. وأما الخلق العظيم الذي وصف الله به محمدا صلى الله عليه وسلم فهو الدين الجامع لجميع ما أمر الله به مطلقا، هكذا قال مجاهد وغيره، وهو تأويل القرآن، كما قالت عائشة رضي الله عنها: كان خلقه القرآن. وحقيقته المبادرة إلى امتثال ما يحبه الله تعالى بطيب نفس وانشراح صدر. وأما بيان أن هذا كله في وصية الله فهو أن نسم تقوى الله يجمع فعل كل ما أمر الله به إيجابا واستحبابا، وما نهى عنه تحريما وتنزيها، وهذا يجمع حقوق الله وحقوق العباد. لكن لما كان تارة يعني بالتقوى خشية العذاب المقتضية للانكفاف عن المحارم،
جاء مفسرا في حديث معاذ، وكذلك في حديث أبي هريرة رضي الله عنهما الذي رواه الترمذي وصححه. قيل: يا رسول الله، ما أكثر ما يدخل الناس الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. وقيل: ما أكثر ما يدخل الناس النار؟ قال: الأجوفان، الفم والفرج. وفي الصحيح عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، فجعل الله كمال الإيمان في كمال حسن الخلق، ومعلوم أن الإيمان كله تقوى الله. وتفصيل أصول التقوى وفروعها لا يحتمله هذا الموضوع، فإنها الدين كله، لكن ينبوع الخير وأصله إخلاص العبد لربه عبادة واستعانة، كما في قوله: إياك نعبد وإياك نستعين، وفي قوله: فاعبده وتوكل عليه، وفي قوله: عليه توكلت وإليه أنيب، وفي قوله: فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له، بحيث يقطع العبد تعلق قلبه من المخلوقين انتفاعا بهم وعملا لأجلهم، ويجعل همه ربه تعالى، وذلك بملازمة الدعاء له في كل مطلوب من فاقة أو حاجة ومخافة وغير ذلك، والعمل له بكل محبوب. ومن أحكم هذا فلا يمكن أن يوصف بما يعقبه ذلك. نعم. بين الشيخ أن مخالقة الناس، يعني فيما تقدم يبين الشيخ أن مخالقة الناس بالخلق الحسن ليست من باب المعاوضة، الإنسان وهو يخالق الناس بخلق حسن هو يتعامل مع الله جل وعلا، ولذلك قال: أن تصل من قطعك. لو كانت معاوضة لقال أن تقطع من قطعك، أو على الأقل قال أن تصل من وصلك. ولكن وهذا هو الذي جاء في الحديث كما روى الإمام أحمد عن سهل بن معاذ بن أنس عن أبيه عن رسول الله أنه قال: أفضل الفضائل أن تصل من قطعك، وتعطي من منعك، وتعفو عمن شتمك. هذا هو حقيقة الأخلاق في دين الإسلام، أن الإنسان يلاحظ الله جل وعلا في تعامله مع الناس. وروى ابن أبي شيبة في المصنف عن عمر بن الخطاب أنه يقول: ليس الواصل من وصله، ذاك القصاص، يعني هذه معاوضة، إنما الواصل من وصل من قطعه. هنا يبتلى الإنسان، وهنا فعلا يعني يمتحن. ولذلك الإنسان الذي يرى أنه يتعامل مع الله جل وعلا فإنه لا ينظر إلى هذا الطرف المقابل، كيف هو معي ثم أعامله أنا على سبيل المعاوضة. هذا الإنسان إن كان يقطعك ولا يصلك ولا يزورك، يبقى أن الله لا يزال يريدك أن تصله. فإن كان الإنسان يسعى في مرضاة الله فإنه سوف يصل، وإن كان يسعى في مرضاة نفسه أو في الانتقام من نفسه فإنه سيقطع من قطعه. هذه مسألة مهمة، أن الأخلاق ليست من باب المعاوضة. لماذا؟ لأن الإنسان يتعامل مع الله جل وعلا. أيضا على المسلم أن يدعو الله جل وعلا في مسألة تحسين الخلق، وهذا دأب النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء عنه أو جاء عن أبي الدرداء رضي الله عنه أنه كان يقوم الليل. تقول أم الدرداء: قام الليل فكان يقول: اللهم أنت أحسنت خلقي فحسن خلقي، ويبكي، وما دعا بغير هذه الدعوة. فقالت أم الدرداء لما أصبح: إنك أمضيت الليلة ما تدعو إلا بحسن الخلق. فقال: إن العبد المسلم يحسن خلقه فيدخله خلقه الجنة، وإنه يسوء خلقه فيدخله سوء خلقه النار. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو أيضا بذلك، كان يقول: اللهم اهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت. فمسألة الدعاء، الابتهال لله جل وعلا في تحسين الخلق، يعني من المسائل المهمة في هذا الباب. أيضا أن الشيخ وسع، يعني تلاحظون أنه وسع مفهوم الوصل، ووسع كذلك مفهوم المنفعة. يعني ماذا قال؟ قال هنا: أن تصل من قطعك. بالسلام. شوف الآن بدأ يفصل، قال: بالسلام وبالإكرام، أيضا هذا من الوصل، وبالدعاء له، أيضا هذا من الوصل. بعض الناس يحصل وصل في الزيارة وفي تبادل الزيارات، لا أيضا حتى بالدعاء له والاستغفار له والثناء عليه والزيارة له. إذن الزيارة فرد من أفراد الوصل. قال: وكذلك وتعطي من منعك. طب ماذا تعطيه؟
بعض الناس يحصرها فقط في المال، لا، قال تعطيه من التعليم، هذا من العطاء، من المنفعة والمال. وتعفو عمن ظلمك، تعفو عنه في ماذا؟ أيضا عمم الشيخ في مال أو في دم أو في عرض، ثم بين أن هذه على درجات متفاوتة، منها ما يكون واجبا ومنها ما يكون مستحبا. فمن حسن الخلق الدعاء للمسلم. ثم إن الله كريم في هذا الباب، ما جاء في الحديث أنه ما من عبد مسلم يدعو لأخيه إلا قال الملك ولك بمثل. يعني إذا دعوت لمسلم في الحقيقة أنت تدعو له ولك، لأن الملك يقول ولك بمثل، وصدقني أن دعاء الملك خير من دعائنا. فانظر إلى كرم الله، ما حرمك، حتى لا يقول إنسان، قد يأتي إنسان شحيح يقول الوقت ضيق مثلا وأريد أن أدعو لنفسي. أنت إذا دعوت لإخوانك إنما تدعو لنفسك. وجاء عن كما ذكر ابن نعيم في حلية الأولياء عن كعب الأحبار أنه قال رب قائم مشكور ونائم مغفور له. قالوا كيف ذلك؟ قال رجل قام من الليل فدعا فشكر الله له ذلك، وكان من دعائه أن دعا لأخيه الذي هو نائم في بيته فغفر الله له ولأخيه النائم في بيته. نسأل الله أن لا يحرمنا من أمثال هؤلاء الأصحاب. فمن وصل الإنسان لأصحابه أن يدعو لهم، هذا من الصلة التي تدخل كذلك في حسن الخلق. ونبه الشيخ على مسألة العفو، وهي مسألة مهمة، وحتى طلبة العلم بحاجة إليها، لأن طالب العلم قد يتعرض للحسد من إخوانه. إن عصى فلا تعصي أنت، لا تزال مطالب بالعفو حتى وإن حسدك، حتى وإن ظلمك، حتى وإن افترى. قد يؤلف إنسان كتاب فتنهال عليه الردود والتخويل واتهام النوايا والتخطئة وكذا، مطالب بالعفو كذلك، وهو مظلوم وهم ظلمة، ولكنه لا يقابلهم بمعاوضة، ولا يزال يتعامل مع الله جل وعلا، يعفو عمن ظلمه. ولا يصدق الشيطان الذي يحاول أن يصور لنا أن العفو ذل، إنما نصدق رسول الله الذي أخبرنا أن العفو عز. قال عليه الصلاة والسلام ما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. هذا كلام رسول الله، ولا يقدم على وساوس الشيطان. وهذا دأب النبي صلى الله عليه وسلم، كما قالت عائشة تقول ما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه قط إلا أن تنتهك حرمات الله جل وعلا، فينتقم لله، لا ينتقم لنفسه، ينتقم لله. أولى الناس بالتشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم طلبة العلم، فلا يزال حتى وإن ظلم من شيخ له، من صاحب له في طلب العلم، واتهم في نيته وفي غير ذلك. وتعرفون القصة الشهيرة عبد الله بن عمرو بن العاص لما قال النبي عليه الصلاة والسلام يدخل عليكم رجل من أهل الجنة وإذا به رجل لا يعرفونه، فتبعه وتحايل عليه فنام معه 3 أيام. قال ما رأيت عنده كثير صلاة ولا صيام، فصارحته قلت يعني ليس بيني وبين أبي شيء، لأنه أخبره أنه لاح والده، ولكن أخبره بالخبر أن النبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا أنك من أهل الجنة. قال ليس إلا ما رأيت، إلا أني لا أنام في قلبي غش أو حسد على أحد من المسلمين. قال عبد الله بن عمرو هذه والله وهي التي لا نطيق. فأولى الناس بالتمثل بهذا الحديث أيضا طلبة العلم، يعرفون هذه الأحاديث ويفهمونها، وما بقي إلا العمل والامتثال. ثم إن العفو يعني به يستمد الإنسان قلوب الناس. وطالب العلم إذا أصبح منبوذا كيف ينتفع الناس بعلمه؟ كيف يأخذون منه العلم؟ كيف يقبلون أن يقرأوا عليه؟ لا يمكن. يقول معاوية لبني أمية قال يا بني أمية عاملوا الناس بالحلم، فإني كنت أقارع قريش بذلك، كان يلقاني الرجل فيوسعني شتما فأوسعه حلما، فلا أرجع إلا وهو صديق لي، إن استعنت به أعانني وإن استنجدت به أنجدني. فبالعفو والحلم وهما صفتان يحبهما الله عز وجل كما في الحديث الذي تعرفون. أيضا أنه من الإيمان، هذه مسألة مهمة جدا، يعني إذا زاد الإنسان حلما فهذا دليل على زيادة إيمانه، لأن الحلم فرد من أفراد الإيمان، كما روى ابن أبي الدنيا في الحلم عن الحسن أنه قال المؤمن حليم. انظر ربطها بوصف الإيمان، ما قال الإنسان، ما قال الرجل، قال المؤمن حليم لا يجهل، وإن جهل عليه يصبح جاهل، ما فائدة العلم؟ أيضا يبقى حليم حتى وإن جهل عليه، لا يظلم وإن ظلم، إلى غير ذلك. أيضا النبي عليه الصلاة والسلام قد عفى عمن أراد قتله، فماذا بقي؟ في اليهودية التي أهدت إليه شاة مسمومة فأتي بها إليه، قالوا نقتلها، قال لا. يقول أنس فلا زلت أرى أثر السم على لهواته، يعني انظر، صحيح أنه نجا من القتل عليه الصلاة والسلام، لكن ما نجا من آثار السم،
لا يزال يتجرع آلام ذلك السم ومع ذلك عفى عنها. فإن كان قد عفى عن من أراد قتله ماذا بقي لا يعفى عنه؟ ما بقي شيء من غير ذلك. أيضا أن أحيانا، وهذا أمر سيء، أحيانا قد يذمك إنسان بأمر هو في الحقيقة فيك فيغضب، وهذا مشكل. لذلك جاء كما ذكر ابن الجوزي أن علي بن الحسين رحمه الله جاءه رجل وقال إن فلانا يقع فيك وأذاك، قال اذهب بنا إليه، قال فأخذت إليه وما ظننت إلا أنه سينتصر لنفسه، فأتى إليه وقال إن كان في ما قلت غفر الله لي، وإن لم يكن في ما قلت غفر الله لك. يعني أخذ الموضوع بسهولة وأقر أنه إن كان في فلا وجه للغضب، لا وجه للغضب، ما بقي لا دعاء بالمغفرة، فغفر الله لي، وإن لم يكن بأن كنت ظالما فغفر الله لك. يعني خرجوا بمغفرة لأحدهما، نسأل الله أن يغفر لنا أجمعين. ولا شك أن أولى الناس بحسن الخلق كما جاء في الحديث، أولى الناس أحق الناس بحسن الصحابة هم الوالدان، فلا يزال البر بهم حتى بعد الموت. أو ولد صالح يدعو له، وفي بعض الآثار أن الميت يرى حسنات لم يفعلها، قال ما هذه؟ قالوا ولدك. فكذلك البر لا ينقطع حتى وإن مات الوالدان، يتصدق عنهما، يحج عنهما، يفعل من الطاعات ويهدي الثواب إليهما، يعني إن كان ممن يرى ذلك، إلى غير ذلك. أيضا يعني لا ينبغي أن يقدم حتى على الوالدين شيء من أمور الدنيا، وهذه إذا تأملنا في سير السلف وجدنا أن فعلا الدنيا تكون حقيرة أمام الوالدين. يقول ابن سيرين كانت النخلة في المدينة تبلغ 1000، فجاء رجل فقطعها وأخرج جمارها، يعني أهل النخل يعرفونها، شيء يكون في قلب النخلة، فقيل له لما ذلك؟ يعني لو بعتها ب1000 خير من أن الآن ما استفدت إلى الجمار. قال إن أمي اشتهته وليس شيء تطلبه أمي من أمور الدنيا أقدر عليه إلا فعلته. تتهاوى الدنيا أمام طلبات الوالدين، حتى جاء عن أبي هريرة أنه ما حج إلا لما ماتت أمه، لأن الحج فريضة نافلة في حقه، قد حج قبل ذلك، فكان يقدم حظ والدته في خدمتها والقيام على شأنها، فلما ماتت وجد فرصة فكان يحج رضي الله عنه. بل إن المتأمل في سير السلف يجد تفنن في البر. لذلك يقول الأشجعي استسقت أم مسعر بن كدام فذهب ليسقيها، فلما عاد وجدها نامت، فكره أن يذهب فربما تستيقظ ولا تجده، وكره أن يوقظها، فبقي واقفا حتى أصبحت فقامت. هذه قصة شبيهة بقصة أصحاب الغار، ولكن يعني قصة أصحاب الغار علم حولها مسعر إلى عمل، ونحن لا تزال قصة أصحاب الغار علم، وموقف مسعر بن كدام علم، وما بقي إلا العمل. أيضا حتى أن جاء عن سفيان بن عيينة قال رجل قدم من سفر ووجد أمه تصلي فكره أن يجلس وهي واقفة، هذا من البر، فمكث واقفا، فشعرت به والدته وعرفت فطولت في صلاتها ليزداد أجره. هذه أيضا فقيهة رحمهم الله جميعا، يعني زادت في الوقوف لأنها تعلم أنه ما أوقفه إلا برا بها، فأرادت أن يكسب من الأجر. هذا تفنن، هذا اسمه تفنن في البر وفي علاقتهم بوالديهم، وأولى الناس بهذا لا شك أنهم طلبة العلم. أيضا يعني الكرم، أشار الشيخ إلى مسألة الكرم، من أولى الصفات التي ينبغي أن يعتني بها الإنسان مسألة الكرم. والكرم كما يقول الشافعي إن الكرم والسخاء يغطيان على عيوب الدنيا والآخرة. ما أخذ البدعة، شوف عظم شأن البدعة، رجل مقصر في الدنيا تجده حاسد، تجده حق مشاكل، لكن يبقى أن الناس يقولون والله أنه كريم، يبقى أنه كريم. بل حتى الدين حتى لو كان فاسقا يحفظ الناس له كرمه. الكريم له مكانة بين الناس. أولى الناس بهذه الصفة هم طلاب العلم، وكان النبي عليه الصلاة والسلام من أكرم الناس، بل ثمة من أسلم بسبب كرم النبي صلى الله عليه وسلم. يقول صفوان بن أمية رضي الله عنه وحينئذ كان مشركا، قال أعطاني، لقد ذهبت إلى رسول الله وهو أبغض الناس إلي، ولقد أعطاني ثم أعطاني ثم أعطاني، فوالله له أحب الناس إلي. وفي قصة المعروفة أنه رأى من الإبل بين جبلين، فقال النبي له، وصفوان حينئذ مشرك لكنه قاتل معه في هوازن، فقال النبي عليه الصلاة والسلام كيف ترى هذا المال؟ قال مال عظيم. قال هو لك. فأسلم وحسن إسلامه،
يتألف الناس بالكرم. وكان النبي عليه الصلاة والسلام ممن يتخلق بهذا الخلق العظيم. أيضا روى مسلم عن أبي هريرة أن رجلا جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام وبه فاقة وقال إني مجهود، فأرسل النبي إلى بعض أزواجه هل عندك من شيء؟ قالت لا والله إلا الماء. فأرسل إلى الأخرى فقالت لا والله إلا الماء، حتى أتى عليهن كلهن وكلهن يقولن لا والله إلا الماء. فنظر النبي إلى بعض أصحابه وقال من يضيف هذا الليلة؟ فأحد الصحابة من الأنصار قال أنا أضيفه، ثم أخذه فذهب إلى زوجته وقال هل عندنا من شيء؟ هذا من الكرم، يكرم هو لا يدري معهم شيء ولا ما معه شيء. قال هل عندنا من شيء؟ قالت لا إلا قوت صبياني. قال علليهم ليناموا، يعني أوهميهم أنك تطبخين حتى يناموا. ثم طب إذا كان قوت الصبيان فهو إن كان يكفي الصبيان فلن نكفي من الكبار إلا واحد وأولاهم الضيف. قال فإذا حضر الطعام فقومي كأنك تصلحين السراج فأطفئيه، نوهمه أن نأكل ولا نأكل، لأنه لو علم أنهم لا يأكلون سيبقي لهم ما يأكلونه ولن يشبع. فلما صلى الصبح مع النبي عليه الصلاة والسلام قال النبي لقد عجب الله من صنيعكم الليلة. عجب الله من هذا النوع من الكرم، لأنه خروج للشيء عن نظائره، فإن الله يعلم ما كان وما يكون، لكنه خروج للشيء عن نظائره كرم يعني. وهذا ما تعلموه من النبي عليه الصلاة والسلام. أيضا يعني النبي عليه الصلاة والسلام كان كريما حتى أن الله عاتبه في كرمه. روى ابن أبي حاتم في تفسيره أن امرأة أرسلت ولدها إلى النبي صلى الله عليه وسلم قالت قل له إن أمي تقول اكسني ثوبا، فإن قال لك لا حتى يأتينا شيء، أحيانا ما يكون عند النبي شيء فيقول حتى يأتينا إما غنيمة أو صدقة أو زكاة، فقل له إن أمي تقول اكسني ثوبك قميصك. فذهب هذا الولد وقال يا رسول الله إن أمي تقول اكسني ثوبا. قال ليس عندنا. قال أعطني قميصك، فنزع قميصه، فأنزل الله جل وعلا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط، لأنه كان الثوب الوحيد عند النبي عليه الصلاة والسلام، كان عنده لباسهم الآخر الإزار والرداء وكذا. هذا منتهى الكرم، أن يجود بما لا يملك منه إلا شيئا واحدا. الليث بن سعد وعبد الله بن المبارك والشافعي في سيرهم أمور عجيبة في مسألة الكرم. ولذلك الليث بن سعد قالوا أنه وصل 3,000 دينار. وصل ابن لهيعة لأنها احترقت داره وبعد ذلك خلط فوصله ب1,000 دينار، يعني معونة له في إصلاح داره. ثم حج، فجاءه الإمام مالك بن أنس لأنه صاحبه في طلب العلم، فأهدى إليه طبقا من رطب، فأخذ الرطب ووضع مكانها 1,000 دينار وأعطى مالك. وهذا تشبه بالنبي عليه الصلاة والسلام. تقول الربيع أتيت النبي عليه الصلاة والسلام بطبق من الرطب فأعطاني ملء كفه حليا وذهبا. ذلك من سنته المكافأة على الهدية، كان يكافئ بما هو أولى. هذا الليث يكافئ رطب من طبق من رطب ب1,000 دينار. ثم أعطى منصور بن عمار القاضي 1,000 دينار. قال فخشيت أن يبلغ ذلك ابني شعيب فيحزن، فأرسل إلى ابنه 1,000 دينار إلا دينار. قال لا أساويك بالشيخ، يعني أنت لست عالم كمالك وكمنصور بن عمار وكابن لهيعة. هذا من الكرم. حتى جاء في مناقب الشافعي لابن أبي حاتم يقول أبو ثور أراد الشافعي أن يحج وكان معه مال وقلما يمكث المال في يديه من سماحته، فقلت له ينبغي لك أن تشتري ضيعة في مكة حتى تكون لك ولولدك من بعدك. قال فلما عاد من الحج قلت ما صنعت بالمال؟ قال إن أهل مكة يعرفوني فرفعوا علي يعني، ولكني بنيت بيتا يكون لأصحابنا إذا حجوا أو اعتمروا. هذا من الكرم، يصنع بيتا ينزله الحجاج من أصحابه والمعتمرون إذا ذهبوا إلى مكة. ويعني أخبارهم في ذلك يعني عظيمة كثيرة. أيضا الشيخ في هذا النص يصحح مفهوما مهما في مسألة قول الله جل وعلا وإنك لعلى خلق عظيم. عامة المفسرين أن الخلق هنا هو الدين، بعض الناس يحصره في الأخلاق، لا، عامة السلف أنه الدين، ومن الدين الأخلاق. ولذلك أنت إذا قرأت إلى كتب المتقدمين لا تجد إلا هذا القول، وإذا قرأتها في كتب المتأخرين تجد بعضهم يقول قال ابن عباس هو الدين وهو قول ضعيف. الحقيقة ليس قول ابن عباس، هذا قول عامة السلف. وبعضهم يقول وهو قول مردود أو الظاهر خلافه، ويحصرونه في مسألة الأخلاق. فالشيخ هنا يعني عرج على المسألة تعريجا سريعا، وهو أن قوله جل وعلا وإنك لعلى خلق عظيم
أي إنك لعلى دين، إنك لعلى دين عظيم، والأخلاق لا شك أنها من الدين. ثم أيضا بين الشيخ مسألة إطلاقات التقوى، وأن التقوى تارة تطلق ويراد بها معنى عاما فتشمل الدين كله، وأحيانا تطلق ويراد بها خشية العذاب، ولذلك هذا معنى تقوى الله وحسن الخلق. طيب أليس أن حسن الخلق من تقوى الله؟ لا، تقوى الله هنا بمعنى اتقاء العذاب. جيد. وهذه المسائل المهمة اللي هي إطلاقات النصوص. إطلاقات النصوص، بعض السلف يقولون إذا اجتمع افترق، وإذا افترق اجتمع، ذلك في الإسلام والإيمان وغير ذلك. هذا معين على تفهم النصوص. فالتقوى في بعض المواضع تطلق ويراد بها معنى عاما، وفي بعض المواضع تطلق ويراد بها معنى خاصا. من الفقه أن يفرق الإنسان بين هذا وبين هذا، ولذلك أورد يعني الحديث أن سئل عن أفضل العمل قال تقوى الله وحسن الخلق. نعم. ثم أيضا أن الشيخ يعني نبه على مسألة مهمة وهو الإخلاص، لأنه قال وأما تفصيل أصول التقوى وفروعها أمر لا يمكن في هذا الموضع، لكنه قال ينبوع الخير وأصله مسألة الإخلاص، ثم ربطها الشيخ بالاستعانة والتوكل. وفعلا طالب العلم المخلص الذي لا يريد إلا وجه الله عز وجل هو أكثر الناس استعانة وتوكلا على الله، بخلاف الذي لم يستحضر الإخلاص فإنه سوف يكون مقصرا في هذا الجانب. ولا بد أن نعتني بطلب علم النية. النية علم يطلب، علم مستقل يعامله السلف باستقلال. لذلك يقول يحيى بن أبي كثير قال تعلموا النية فإنها أبلغ من العمل. ولذلك أحكام النية كما سيمر معنا بعضها أمر في غاية الأهمية، لأن أحيانا يكون الفارق بين الإخلاص والرياء شعرة. لا بد من التفقه في هذا الباب من العلم. عدم الإخلاص يشين الإنسان، كما روى الدارقطني في سننه أن عمر بن الخطاب كتب إلى أبي سعيد الخدري وصية طويلة ثم ختمها بما نصها أنه قال من يخلص نيته فيما بينه وبين الله يكفيه الله ما بينه وبين الناس، ومن تزين للناس بما يعلم الله منه غير ذلك شانه الله. فعدم الإخلاص في طلب العلم يشين بعلم الإنسان، ولذلك يعني تجد إنسان يطلب العلم ولكن نيته فيه غير خالصة فيشين الله علمه، وتجده هو نفسه في العبادة محقق للإخلاص فما شان الله عبادته، فتجده في العبادة عجيب، وتجده في العلم مشين باغ، قد يستطيل بعلمه على الناس، قد يظلم، قد يحرف العلم، قد يبدل الحقائق، قد يلوي بعض أعناق النصوص. لماذا شان الله علمه وما شان عبادته؟ شان الله علمه لأنه لم يكن خالصا، ولم يشن الله عبادته ولذلك بعض الناس إذا يعني قيل له إن فلان أخطأ في كذا وكذا وكذا في أمور العلم قالوا له لو رأيته وهو يقوم الليل، ولو رأيته وهو ينفق في سبيل الله، ولو رأيته وهو يفعل كذا. لا يلزم إن شان الله علمه أن يشين الله عبادته، قد يكون محقق، وبعضهم على العكس في العلم محقق للإخلاص فما شان الله علمه، وفي العبادة لم يحقق الإخلاص فشان الله عبادته، فعنده من العجب والرياء والكبر واستحقار الناس ما الله به عليم. وهذا من عدل الله. فعلى الإنسان أن يراقب نيته في شأنه كله، في علمه ودعوته وعبادته وإصلاحه وفي تعامله مع الله جل وعلا ومع الناس. وعمر بن الخطاب من أكثر من يضرب المثل في هذه المسألة، مسألة النية. يعني حتى أن يقول حذيفة مر بي عمر بن الخطاب وقال إن فلانا مات فقم اشهد الصلاة عليه. قال حذيفة فلما بلغ الباب نظر إلي فوجدني قاعدا. قال فعرف. لماذا؟ النبي عليه الصلاة والسلام أخبر حذيفة بأسماء المنافقين وكان لا يخبر أحدا، فعمر بن الخطاب كان إذا مات رجل لا يصلي عليه حتى ينظر هل سيصلي عليه حذيفة أم لا. فهنا عمر لما بلغ الباب وجد أن حذيفة جالس، فعلم عمر أنه منافق، فقال حذيفة أقبل علي وقال أنشدك بالله أمن القوم أنا. تخيل هذه العبارة تصدر من عمر وسيرته معروفة. فلما رأى إلحاحه قال حذيفة لا ولن أبرئ أحدا بعدك. قال فنظرت فوجدت عيني عمر تجودان بالدمع. هذا وهو عمر، ومع ذلك يخشى على نفسه وعلى نيته. في مسند أحمد أن أم سلمة قال عليه الصلاة والسلام إن من أصحابي من لا أراه بعد مماته ولا يراني أبدا، أهل الردة. قالت فلما بلغ ذلك عمر أقبل علي يشتد مسرعا وقال أنشدك بالله أمن القوم أنا.
قالت لا ولن أبرئ أحدا بعدك. تأمل، إن كان موقف أم سلمة بعد حذيفة يدل على أنه لم يكتفي برأه حذيفة وذهب يتأكد من أم سلمة، وإن كان عكس فالعكس كذلك. بل إنه كان يلحظ الإخلاص عند أصحابه، دعي إلى وليمة فلما خرج قال ليتني لم أجب الدعوة. قالوا لما يا أمير المؤمنين؟ قال أخشى أنه فعل ذلك رياء. طب ما شأنك أنت؟ يعني انظر كيف أنهم يتجنبون حتى غير المخلصين لا يصيبهم شيء من شؤمهم، لا يصيبهم شيء من شؤمهم. وطالب العلم إذا لم يخف على نفسه من الرياء فهو على خطر عظيم. جاء رجل إلى حذيفة وقال إني أخشى أن أكون منافقا. قال لو كنت منافقا لم تخشى. فعلا لو كنت منافقا لما خشيت من النفاق. فكون الإنسان يخاف من النفاق ويخاف من الرياء ومن السمعة فهو على خير بإذن الله، أنه على خير. أيضا من المسائل المهمة لا ينبغي لطالب العلم أن يزكي نفسه في طلب العلم. يقول الوليد بن مسلم سألت الأوزاعي وسعيد بن عبد العزيز وبن جريج لما طلبتم العلم؟ فكلهم قالوا لأنفسنا، إلا ابن جريج قال طلبت العلم للناس. يقول الذهبي معلقا يعني ما أجمل الصدق، واليوم تسأل الطالب العلم الغبي لما طلبت العلم؟ لقال لله، ما طلبته إلا لله. قال وقد كذب في ذلك، وإنما يعرف ذلك عن القليل. طبعا هنا مسألتان، يعني كونهم لا يزكون أنفسهم لا يعني أنهم فعلا كذلك. فإذا سألت إنسان وقلت له أنت مخلص، إذا عرف ما معنى الإخلاص ماذا سيقول لك؟ لا. طب هل هو فعلا لا ليس مخلص؟ لا، هم يتهمون نياتهم، ولكن الظن في أمثال هؤلاء الذين بارك الله في علومهم في السنة والتفسير والفقه والعقيدة علمنا أنهم أهل للإخلاص. وأيضا طالب العلم عليه أن لا يترك طلب العلم لاستعصاء نيته عليه، فإنها ستأتي. كما يقول مجاهد روى عنه الدارمي في مسنده أنه قال طلبنا العلم ما كان لنا كبير النية، ثم بعد ذلك أصلح الله النية. فبعض الناس تستعصي عليه نيته فيترك طلب العلم، لا، هذا مجاهد يشهد على نفسه يقول طلبنا العلم وما لنا فيه كبير نية، ثم أتى الله بعد ذلك بالنية. وأيضا قال روى عن الحسن أنه قال لقد طلب أقوام العلم لا يبتغون وجه الله ولا ما عنده، فما زال العلم بهم حتى ابتغوا وجه الله وما عند الله. فهو سيأتي والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا، فالله سيهدي والله كريم، وما شرع الإخلاص إلا ليخلص الناس. ولكن الإنسان عليه أن يكمل في معاناة هذا الأمر. أيضا ثمة مسألة ينبه عليها السلف، مسألة مهمة جدا، يقولها الفضيل بن عياض: طالب العلم أهل للإكرام، ونحن ولله الحمد في بيئة تكرم العلماء وطلبة العلم، فقد يكون مدخل الشيطان عليه من النية في إكرام الناس له. ولذلك يقول الفضيل بن عياض يعني لا تكن مرائيا وأنت لا تشعر، تصنعت وتهيأت حتى عرفك الناس بالعلم فقضوا لك الحوائج وسعوا لك في المجالس ويعني عظموا من شأنك، وما فعلوا بك ذلك إلا لما عرفوا عنك من علاقتك بالله. ولو كنت فاسقا لعملوك كالفاسق، لما سعوا في حوائجك ولما سعوا إليك في المجالس ولا إلى غير ذلك. فيدخل عليه الشيطان من هذا الباب، أن يرى أن الناس يكرمونه ويجعلونه في صدر المجالس. وإن كانت السنة النبي عليه الصلاة والسلام كان يجلس في حيث انتهى به المجلس ويأمر بذلك، ليس خيرا شخصيا لكن يأمر أيضا بذلك، ومع ذلك قد يوضع في صدر المجالس فيصيبه من العجب، فهذا يكون مرائيا وهو لا يشعر، يقول يا أخي هم من أكرمني، هم من فعل كذا، هم من فعل كذا، فيكون ذلك مدخلا عليه. الإخلاص لا يفضي إلى ترك العمل، بل يجود من العمل. فإذا الإنسان ترك العمل تحت حجة الإخلاص فليعلم أنه ما أخلص على طريقة السنة، فإن السلف دعوا إلى الإخلاص ودعوا إلى العمل وكانوا مخلصين وكانوا عاملين. ولذلك يقول الفضيل بن عياض: من ترك العمل لأجل الناس كان مرائيا، ومن عمل لأجل الناس كان مشركا. وكذلك قال عبد الله بن مبارك: يعني إذا اصطحب الرجلان في طريق فأراد أحدهما أن يصلي فتذكر صاحبه، فإن ترك الصلاة لأجل صاحبه راء، وإن صلى لأجل صاحبه أشرك. طب الحل؟ يجاهد يصلي، ومع ذلك يجتهد في أن تكون نيته لله جل وعلا. وإنما قلنا أن الإخلاص يدعو للعمل إذا كان على طريقة السنة، ويدعو إلى ترك العمل إن كان على طريقة البدعة. لما ذكر ابن كثير في البداية والنهاية أن الحارث المحاسبي ألف كتابا اسمه الرعاية، وشدد على الناس في الإخلاص، قالوا حتى ترك الناس قيام الليل
وتركوا الصيام وتركوا طلب العلم، يعني رأوا أن الإخلاص يعني نكبة، وبالتالي بما أن الإخلاص صعب تركوا ذلك. عرض الكتاب على أبي زرعة قال هذا كتاب بدعة، عليك بما كان عليه الأوزاعي ومالك والليث بن سعد وأمثال هؤلاء، واترك هذا الكتاب فإنه بدعة. لماذا هو بدعة؟ لأنه أفضى إلى بدعة. السنة تدعو للعمل ولا تدعو إلى ترك العمل، فالإنسان، وهذا يعني يجعل الإنسان يحذر، فإن الحارث المحاسبي كان الإمام أحمد يحذر منه. لماذا؟ لأنه كان يتوسع في هذه المسائل المتعلقة بالتصوف، وهذه مسألة مهمة. لماذا؟ لأن الإنسان قد يستمع لبعض المتصوفة ولبعض من عندهم انحراف السلوك ويقول يا أخي عندهم من الكلام الطيب، وسبحان الله ما كأن عند أهل السنة شيء من ذلك، لا في تراثهم المكتوب ولا في تراثهم المرئي والمسموع الآن. فإن لأهل السنة ممن يعظ ومن يوصي وينصح الناس على طريقة السنة ما في ذلك كفاية وغنية. فانظر إلى هؤلاء لما أخذوا هذه المسألة على طريقة غير السنة أفضى بهم الأمر إلى ترك العمل، والله المستعان. من فقه النية، لذلك قلنا النية علم يطلب، على الإنسان أن يفرق بين فرحه باطلاع الناس إلى عبادته لأجل المدح، وبين فرحه باطلاع الناس على عبادته لأجل الاقتداء. فالأولى رياء والثانية إخلاص، وبينهما شعرة. لذلك يقول في مسائل الكوسج أن إسحاق المنصور سأل أحمد عن حديث الرجل في حديث الترمذي، الرجل قال يا رسول الله إني أعمل عملا وأسره فيظهره الله فيطلع عليه الناس فأفرح، فقال النبي عليه الصلاة والسلام لك أجران، أجر السر وأجر العلن. فإسحاق المنصور يسأل أحمد ما فقه هذا الأثر، فبين له أحمد أنه لم يفرح بمدح الناس، بل فرح أن الناس سيقتدون به، ومن سن في الإسلام سنة حسنة له أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. وسأل كذلك إسحاق فأجابه بنفس السؤال، قال إنما فرح لأنه أراد من الناس أن يقتدوا به، ولو كان يريد المدح لأظهره ابتداء، مما يدل على إخلاص هذا الرجل أنه يعني حرص على الإسرار، ولكن الله غالب على أمره فأظهر الله العمل فاطلع الناس فاقتدوا به ففرح. فيفرق الإنسان بين هاتين المسألتين وبينهما شعرة. وأيضا يعني يربط الشيخ في مسألة أو قبل ذلك أيضا من فقه النية أن يفرق بين تحسين العمل لأجل المدح أيضا هذا رياء، وبين تحسين العمل اقتداء بالصالحين، فالأولى رياء والثانية إخلاص، وبينهما شعرة كذلك. لذلك يقول المروذي سألت أحمد بن حنبل الرجل يدخل المسجد ويرى الناس فيحسن صلاته هل هذا رياء؟ قال لا، تلك من بركة المسلم. يعني رجل دخل المسجد فحسن صلاته ليمدح، هذا مرائي طبق عليه الحديث طبعا، لكن رجل دخل المسجد ورأى قوما صالحين هذا يقرأ وهذا يسبح وهذا يراجع وهذا يصلي فتنشط للعبادة واقتدى بهم فحسن صلاته، صلى صلاة لو لم يرهم ما صلى، لكن الباعث هو الاقتداء لا البحث عن المدح. هذا من الإخلاص، بل من بركة المسلم على المسلم كما قال الإمام أحمد. لذلك نرجع إلى كلام يحيى بن كثير تعلموا النية. النية علم يطلب، لها فقه وفيها فروقات دقيقة بين كثير من المسائل. ثم ذكر الشيخ مسألة مهمة في مسألة الإخلاص وفي مسألة علاقة ذلك بالتوكل وبالدعاء، ومر معنا من دعاء النبي عليه الصلاة والسلام في مسألة طلب العلم. وأيضا على طالب العلم نعود إلى مسألة ذكرناها، أن على طالب العلم أن يدعو لنفسه ولإخوانه، ففي ذلك عاتب عمر أبي بن كعب. روى البخاري في الأدب المفرد عن ابن عباس أن عمر قال قوموا بنا نصيب أرض قومنا، قال فخرجنا وكنا أنا وأبي بن كعب في مؤخر الناس، فهاجت سحابة فقال أبي اللهم اصرف عنا شرها، قال فأدركنا القوم وما أصابنا شيء وقد ابتلت رحالهم، فقالوا أما أصابكم ما أصابنا، القافلة واحدة لكنهم كانوا في مؤخرة القافلة، فقالوا أما أصابكم ما أصابنا، قال ابن عباس إن أبيا دعا وقال اللهم اصرف عنا شرها، فقال عمر ألا دعوتم لنا معكم؟ يعاتب أبي كان عممتم الدعوة ودعوتم لنا معكم، ولا لأن طالب العلم أحيانا صاحبك قد يغفل، قد يصيبه دين فيغفل عن نفسه وينسى من نفسه، قد يصبح عنده مثلا مرض لا قدر الله عز وجل، كما أن هؤلاء الصحابة لما هاجت السحابة غفلوا عن الدعاء، كل بدأ يخبئ رحله ويبحث عما فنسوا، فعاتب عمر أبي قال هل لا دعوتم لنا معكم؟ لذلك
يعني هذه مسألة الدعاء. وأيضا مسائل الدعاء المهمة أن الإنسان لا يخطو خطوة إلا بدعوة، كما قالت عائشة يروي عن أحمد في الزهد أنها قالت: سألوا الله حتى الشسع فإنه إن لم ييسره الله لم يتيسر. إذن الدعاء لابد أن يكون حاضر في كل خطوة من خطوات العلم، والداعية في كل خطوة من خطوات الدعوة، وهكذا. فإذا أراد أن يقرأ كتابا يدعو الله أن يفتح عليه، وأن يفك له ما أغلق منه، وأن يبارك الله له في فهم ما فيه على وجهه. إذا حضر درسا فيدعو الله أن يفتح عليه، وأن يفتح حتى على المدرس، لأنه سينتفع إخوانه من طلبة العلم. وإذا أراد أن يلخص مسألة يسأل الله العون في ذلك، إذا أراد أن يساعد في نشر درس يسأل الله أن يبارك في ذلك. ما يخطو خطوة ولا يرفع قلما ولا يفتح كتابا ولا يصير إلى درس إلا وهو يدعو، لأنه إن انقطع شسع نعله سأل الله أن يعينه، فلا يسأله فيما هو أعظم من ذلك من أمور العلم. نعم. طيب تقرأ، والله ما أدري كيف عن الوقت، نقرأ إذا استطعنا نعلق ولا نخلي تعليق بعد الصلاة. نعم أبشر. قال رحمه الله: وأما ما سألت عنه من أفضل الأعمال بعد الفرائض فإنه يختلف باختلاف الناس فيما يقدرون عليه وما يناسب أوقاتهم، فلا يمكن فيه جواب جامع مفصل لكل أحد، لكن مما هو كالإجماع بين العلماء بالله وأمره أن ملازمة ذكر الله دائما هو أفضل ما شغل به العبد نفسه في الجملة. وعلى ذلك دل حديث أبي هريرة الذي رواه مسلم: سبق المفردون قالوا يا رسول الله، بالتشديد المفردون، سبق المفردون قالوا يا رسول الله ومن المفردون؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. ومما رواه أبو داود عن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إعطاء الذهب والورق ومن أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. والدلائل القرآنية والإيمانية بصرا وخبرا ونظراء ذلك كثيرة، وأقل ذلك أن يلازم العبد الأذكار عن معلم الخير وإمام المتقين صلى الله عليه وسلم، كالأذكار المؤقتة في أول النهار وآخره، وعند أخذ المضجع، وعند الاستيقاظ من المنام، وأدبار الصلوات. والأذكار المقيدة مثل ما يقال عند الأكل والشرب واللباس والجماع ودخول المنزل والمسجد والخلاء والخروج من ذلك، وعند الرعد والمطر إلى غير ذلك. وقد صنفت له الكتب المسماة بعمل اليوم والليلة. ثم ملازمة الذكر مطلقا، وأفضله لا إله إلا الله. وقد تعرض أحوال يكون بقية الذكر مثل سبحان الله والحمد لله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله أفضل منه. ثم يعلم أن كل ما تكلم به الإنسان وتصوره القلب مما يقرب إلى الله من تعلم علم وتعليمه وأمر بمعروف ونهي عن منكر فهو من ذكر الله. ولهذا اشتغل بطلب العلم النافع بعد أداء من اشتغل بطلب العلم النافع بعد أداء الفرائض. ولهذا من اشتغل بطلب العلم النافع بعد أداء الفرائض أو جلس مجلسا يتفقه أو يفقه فيه الفقه الذي سماه الله ورسوله فقها، فهذا أيضا من أفضل ذكر الله. وعلى ذلك إذا تدبرت لم تجد بين الأولين في كلماتهم وعلى ذلك إذا تدبرت لم تجد بين الأولين في كلماتهم في أفضل الأعمال كبير اختلاف. ما اشتبه أمره على العبد فعليه استمر شيئا ولا نعم. وما اشتبه أمره على العبد فعليه بالاستخارة المشروعة، فما ندم من استخار الله تعالى. وليكثر من ذلك ومن الدعاء، فإنه مفتاح كل خير، ولا يعجل فيقول قد دعوت فلم يستجب لي، وليتحرى الأوقات الفاضلة كآخر الليل وأدبار الصلوات وعند الأذان ووقت نزول المطر ونحو ذلك. نعم. في كلام الشيخ المتقدم عدد من الأمور المهمة. قوله وأما ما سألت عنه من أفضل الأعمال بعد الفرائض فإنه يختلف باختلاف الناس فيما يقدرون عليه وما يناسب أوقاتهم، فلا يمكن فيه جواب جامع مفصل لكل أحد. هذا من سعة الشريعة أنها لم تفضل عملا وتعممه على كل الناس، فإنهم يختلفون. فالتاجر الأفضل في حقه الإنفاق،
قوي البدن في أوقات الحروب، والأفضل في وقته الجهاد. الذكي الحافظ الأفضل في وقته قد يكون في طلب العلم وطلب القرآن إلى غير ذلك. فهذا من سعة الشريعة أصلا، ولذلك أصلا تنوعت أجوبة النبي عليه الصلاة والسلام، فإنه سئل كثيرا عن خير الأعمال، عن خير العبادات، أفضل الإيمان، فتنوعت إجابته. تارة يقول إيمان بالله ورسوله، وتارة يقول صلوات الخمس، وتارة يقول إطعام الطعام وأن تقرأ السلام، وتارة يقول أن تموت ولسانك رطبا من ذكر الله والذاكر الله كثيرا والذاكرات، وتارة يقول أحسنهم أخلاقا. فهذا التنوع دليل على أن المسألة في أصلها متنوعة. ولكن الشيخ ذكر أن مما هو كالإجماع أن أفضل الأعمال هو الذكر. لماذا؟ علل الشيخ، قال لأن الذكر أصلا يطلق ويراد به أمران: قد يطلق ويراد به معنى عاما يشمل كل طاعة، كما سيأتي عن سعيد بن المسيب أنه يقول الذكر طاعة لله، فمن أطاع الله فقد ذكره، لأن من أطاع الله فإنه ذاكر لله بلسان الحال. فأصلا كل عبادة سوف تجعلها خير العبادات هي من ذكر الله بالمعنى العام التي هي الطاعة. فلذلك جعل الذكر بالمعنى الخاص الذي يكون باللسان هو ما هو لم يجزم، قال كالإجماع بينهم أنه هو أفضل. أعظم ثمرات الذكر أنها تقي من وثبة الشيطان، لأن الشيطان كما يقول ابن عباس جاثم على قلب ابن آدم، فإذا غفل وسهى وسوس إليه، وإذا ذكر الله خنس. فالشيطان يثب على الإنسان حال غفلته، والذكر يقي الإنسان من الغفلة، فالذكر يقي الإنسان من وثبات الشيطان إذا كان ملازما للذكر. يعني الوقاية من وثبات الشيطان لا تتحقق إلا بالملازمة. أما إن كان يقتصر في الذكر دون أوقات فإن للشيطان مجالا في أن يثب عليه. وذلك في الترمذي عن حارث الأشعري أن النبي صلى الله عليه وسلم حكى لهم ما قاله يحيى بن زكريا لقومه، فإن الله جل وعلا قد أوصى يحيى بن زكريا أن يأمر قومه بأوامر، فكان منها أن قال لهم يحيى: وأمركم أن تذكروا الله، فإن مثل ذلك كمثل رجل خرج العدو في طلبه سراعا حتى إذا أتى على حصن حصين فأحرز نفسه منه، كذلك العبد لا يحرز نفسه من الشيطان إلا بذكر الله. فهذه مسألة لا تتحقق إلا بالملازمة، فإن الذي يلازم الذكر لا يجد الشيطان فرصة لأن يثب عليه، لأنه دائما في ذكر وليس في غفلة، وعكس الذكر الغفلة. أيضا أن الذكر سبب لحياة القلوب، وإنما يهلك طالب العلم بما معه من العلم إذا قسي قلبه، فإنه سينحرف. وزلات طلبة العلم عظيمة، لأن عندهم ما يستطيعون أن يلبسوا به على الناس، بخلاف الجاهل الذي لا يستطيع إلا في ميدان الشهوات. أما طالب العلم إذا انحرف فإنه يفتح لنفسه باب الشبهات، وهو لن ينحرف إلا إن كان قلبه قاسيا. وإن الذكر سبب في حياة، كما قال عليه الصلاة والسلام: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. فمن فضائل الذكر أنه سبب لحياة القلب، والمداومة عليه مداومة لحياة القلب. الكلام هنا عن ملازمة الذكر، عن المداومة على الذكر. أيضا طالب العلم ما طلب العلم إلا ليتقي حسرات يوم القيامة، أليس كذلك؟ فقد جاء عن عائشة رضي الله عنها عن النبي عليه الصلاة والسلام أن روى البيهقي في شعب الإيمان أن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: ما من ساعة تمر على ابن آدم لا يذكر الله فيها إلا تحسر عليها يوم القيامة. كم جمعنا على أنفسنا من حسرات؟ كم ساعة سنتحسر عليها يوم القيامة؟ والحديث هنا عن ساعة. طب كيف نخرج من هذه الحسرات؟ بالملازمة والمداومة. وكذلك جاء عن معاذ بن جبل قال: ليس يتحسر أهل الجنة على شيء إلا على ساعات مرت بهم لم يذكروا الله فيها. المداومة على الذكر مخرج من هذه الأحاديث. أيضا أن الذكر سبب لقوة القلب وسبب لقوة البدن، وأصل ذلك حديث النبي عليه الصلاة والسلام عندما طلبت فاطمة منه خادما، فدخل عليها وعلى علي وهما قد أخذ مضجعهما يريدان النوم، فأوصاهم بأن يسبحوا 33 ويحمد الله 33 ويكبروا 34، قال: ذلك خير لكم من خادم. هذا دليل على أن الذكر هذا لا يعرفه أصحاب الماديات، الموغرون في أمور الماديات لا يعرفونه. ايش دخل الذكر في قوة البدن؟ هذا كلام رسول الله
ولو جحده من جحده. الذكر يعطي قوة في البدن تغني عن الخادم. طب أليس أن طالب العلم بحاجة إلى قوة بدن تعينه على حضور الدروس وعلى التركيز فيها وعلى تلخيص ما تعلم وعلى استنباط الفوائد وعلى قراءة الكتب وعلى الجلوس في بعض المجالس تأخذ أوقات طويلة في جرد الكتب والمطولات؟ هذه قوة بدنية، أليس أنه في حاجة إليها؟ إنما يستجلب ذلك بكثرة الذكر والمداومة عليه. ثم قوة القلب كذلك. لذلك يقول ابن القيم في الوابل الصيب في تحقيق هذا المعنى، يقول: حضرت شيخ الإسلام، هذا كلام ابن القيم، حضرت شيخ الإسلام ابن تيمية مرة بعد أن صلى الفجر، قال: ثم جلس يذكر الله تعالى إلى قريب من انتصاف النهار، يعني إلى الظهر، ثم التفت إلي وقال: هذه غدوتي، ولو لم أتغدى هذا الغداء لسقطت قوتي، أو كلاما قريبا من ذلك. وقال لي مرة: لا أترك الذكر إلا بنية إجمام نفسي وإراحتها، لأستعد بعد ذلك لذكر آخر، حتى يحضر قلبه لذكر آخر. لذلك الشيخ بكر أبو زيد تكلم عن سر يعني ما فتح الله به على شيخ الإسلام ابن تيمية، حتى كاد ابن تيمية أن يكون دليلا، كاد أن يكون دليلا، وليس كذلك، ولا يمكن أن يكون كذلك. ولكن أحيانا بعض الناس تقول له: والله هذا تقرير شيخ الإسلام ابن تيمية، وقف ما عاد ناقشك، كاد أن يكون دليلا. ما سر قوة شيخ الإسلام؟ يقول الشيخ بكر أبو زيد: سر قوته أنه أصلا إذا أقبل على شيء أقبل عليه بقوة. وفعلا هذا يذكره هو عن نفسه ابن تيمية، أنه لما بدأ في طلب الفلسفة، لأنه أراد أن يرد على أفراخ الجهمية ممن عاصره من الأشاعرة وغيرهم، فلا بد أن يتعلم الفلسفة حتى يعرف كيف يرد عليهم في علم الكلام. قال: فكنت أقبل على قراءة الفلسفة، وكنت إذا نمت أرى ابن سينا في المنام فأناظره وأقول: تقولون كذا ويلزمكم كذا ونبطل عليكم قولكم بكذا. هذا من قوة إقباله على تعلم هذا العلم. فسر ابن تيمية في القوة، في العبادة قوي، في الذكر قوي، في طلب العلم قوي، في الجهر بالحق قوي. طب ما سر هذه القوة؟ يقول ابن القيم أيضا أن الذكر يعطي الذاكر قوة، حتى إنه لا يفعل مع الذكر ما لا يظن أن يفعله بدونه. قال: ولقد شاهدت من قوة شيخ الإسلام ابن تيمية في سننه وكلامه وإقدامه وكتابته أمرا عجيبا. كان يكتب من اليوم في التصنيف ما يكتبه الناسخ في جمعة. قوة، أليس أنها قوة؟ قال: وقد شاهد العسكر من قوته في الحرب، لأنه شارك كذلك في حرب التتار. قال: قد شاهد العسكر من قوته، حتى جاء في بعض كتب التاريخ أنه كان يسأل رئيس الحرس يقول: أين مضان الرجال؟ يعني أين المكان الذي أجد فيه أكبر عدد ممكن من هؤلاء التتار؟ فكان يذهب ويعود وسيفه يقطر دما. قوة. قال: وقد ذكر العسكر من قوته في الحرب أمرا عظيما. ثم ذكر حديث النبي عليه الصلاة والسلام في الخادم، يستدل به على ذلك بقوة الذكر. قال: ولقد قال لي شيخنا مرة أن الملائكة لما أمروا بحمل العرش قالوا: يا رب كيف نحمله وعليه جلالك وعظمتك؟ قال: قولوا لا حول ولا قوة إلا بالله. فلما قالوه حملوا العرش. قال: وقد رأيت ذلك عند ابن أبي الدنيا، رأيت الأثر الذي ذكره شيخ الإسلام عند ابن أبي الدنيا. فانظر إلى هذه القوة، قوة في القلب وشجاعة وشكيمة، وقوة في البدن، وقوة في التصنيف، وقوة في القتال. سرها لو تأملت حياة ابن تيمية تجد أن الذكر هو الأظهر. كثير من الناس تقرأ في سيرة قد تجد فيه يعني قيام الليل أظهر، الإنفاق في سبيل الله أظهر. لا، ابن تيمية أظهر شيء في سيرته الذكر، من الفجر إلى الظهر يذكر الله جل وعلا. ما هذه القوة؟ رحمه الله رحمة واسعة. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.